بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير جميعا وأهلا وسهلا بكم بهذه الجلسة الاستثنائية من منتدى الحوار السويدي، واللي يعني تأتيكم برعاية المركز السويدي للمعرفة والأبحاث The Swedish Knowledge and Research Center، مختصرا SKRC. نحن من خلال المركز صراحة خلال SKRC نؤمن بأن المعرفة هي جسر كل الباحثين والأكاديميين والمختصين أيضا لمستقبل واعد مزدهر وفعال في نفس الوقت. لذلك كانت الرسالة الأساسية للمركز وهذا المنتدى أيضا هو بناء جسر معرفي مستدام ما بين الخبرات الموجودة والمتوفرة الأكاديمية والبحثية طبعا في دول الشمال والدول الأوروبية، وبين المجتمعات الأكاديمية والبحثية في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. الهدف هو خلق بيئة متعاونة ومزدهرة أيضا. هنالك رسالة متعلقة بالتزامنا بالقوانين السويدية والأوروبية، واللي من خلالها نؤكد بوضوح تام بأن حواراتنا في هذه الليلة وعلى هذا المنتدى هي حوارات مهنية وبحثية بحتة. نحن نلتزم بالابتعاد وبشكل قاطع عن الخوض بأي نقاشات ومواضيع ذات علاقة سياسية دينية أو عرقية. الهدف هو توفير بيئة محايدة وآمنة للجميع تتفق مع مبادئ حرية التعبير المسؤولة والنزاهة الأكاديمية اللي نتبناها نحن كمسؤولين عن المنتدى والمركز. لذلك نرجو من الجميع الالتزام بهذا الأمر. اليوم احنا جدا سعيدين وفخورين أن نستضيف الدكتور المهندس نبيل عبد العزيز العايش، قامة هندسية عراقية نفتخر بها، استشاري في مجال المنشآت، في تصاميم المنشآت المعدنية والحديدية، خبرة لمدة 30 سنة. اليوم راح يسلط دكتور نبيل الضوء على كثير من الأمور اللي في نظري هي مهمة، وأهمها هو ومن خلال خبرته طبعا الخروج من التصميم النظري التقليدي للتصميم الأكثر كفاءة وأكثر اقتصاديا، طبعا مع مراعاة موضوع الأمان اللي هو استقرار المنشآت. هذا يفترض أن يكون موجود في كل تصميم. الآن اسمحوا لي أن أترك المنصة إلى دكتور نبيل يحدثنا، وأرجو من الجميع أنه المايكات تكون مغلقة لحين ما ينتهي دكتور نبيل من محاضرته، ومن ثم مدام ماري جو راح تسيطر على اللي عندهم أسئلة. فهنالك طبعا وسيلة لرفع أما رفع اليد أو خلينا نقول التقدم بسؤال معين مكتوب، ورح نعطي الفرصة حسب التسلسل وحسب الأولوية. سعيدين أيضا، نتمنى أن تكون مشاركاتكم أيضا بناءة وتثري هذا النقاش وهذه الليلة. الكلام لك دكتور، وخلينا نرحب بك مرة أخرى باسم كل الحضور وباسم كادر الاس كي ار سي ومنصة الحوار السويدي. أهلا وسهلا بك. حياك الله دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. الأساتذة والإخوة الكرام والأبناء والبنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية بعد الشكر لله تعالى، نقدم بالشكر الجزيل إلى المنتدى السويدي للحوار والمركز السويدي للمعرفة والأبحاث، متمثلا بالأخ الدكتور عزمي والكادر الذي يعمل في الظل لكل هذه التحضيرات والتنسيق والترويج للمحاضرة لهذا اليوم، واللي نتمنى وندعو الله تعالى أنه تكون مفيدة للجميع على مختلف مستوياتهم
من ناحية الخبرة. فممنونين دكتور، بارك الله بكم على جهودكم، ما قصرتوا انتم الكادر وياكم. يحفظك يسلمك. بارك الله بك. هسه نبدي يعني بسم الله محاضرتنا لهذا اليوم اللي عنوانها Constructability and Economy in Design of Steel Structure. قابلية الإنشاء والاقتصادية في تصميم المنشآت الحديدية. بداية نضع أهداف المحاضرة Lecture Objectives، والمتمثلة بفهم العلاقة بين الاقتصادية يعني الإيكونومي والكونستركتابيلتي في الديزاين أوف ستيل ستراكشر في نقطتين رئيسيتين. أهداف المحاضرة هو share key tips, ideas and suggestions for structural steel frames. ستتضمن محاضرتنا أفكار ومقترحات ورؤوس أقلام وجايد لاينز اللي تفيدنا في تصميم الهياكل الحديدية، والتركيز على الجمع يعني combination للوصول إلى الماكسيمم economy and constructability of a steel structure. طبعا بداية أحب أن أنوه إلى the disadvantages of inadequate knowledge، يعني قلة المعرفة والخبرة في مجال أن نحن طبعا قدر تعلق الأمر في مجال تصميم المنشآت الحديدية موضوع محاضرتنا. قلة الاطلاع أو المعرفة أو الخبرة في مجال الهياكل الحديدية. وطبعا هاي قلة المعرفة قد تشمل أولا المهندسين يعني الجدد او فريش جراجويتس، او حتى المهندسين يعني جراجويتد several years ago مثلا عده سنوات، لكن لم يتوجه في يعني لم يطور نفسه في مجال تصاميم الهياكل الحديديه. هذا يعتبر طبعا ضعف في المعرفه، قد لا يكون يعني مقصودا، ولكن ربما هو توجه في مجال الرينفورس كونكريت. ولكن نحن نتكلم عن المبدأ the lack of design expertise can lead to two costly contradictions. يعني قلة المعرفة أو قلة الاطلاع قلنا ممكن أن تشمل المهندسين المدنيين. طبعا احنا نتكلم يعني في مجال تصميم الحديد طبعا عن مجتمع المهندسين المدنيين والإنشائيين، لأن هم المعنيون بمسألة تصميم الحديد الإنشائي. فممكن أنه قلة المعرفة تكون عند المهندسين، وممكن أنه ذلك ينسحب على أصحاب المهنة الذين يعملون في الستيل اندستري في مجال الحديد، يعني في مجال تصنيع وتركيب الحديد fabrication and erection of steel structure. يعني مثلا الحدادين الفورمنز والستيل ايرون مان. يعني نحن في يعني من بلد إلى آخر عبر العالم يفترض أنه أي منشأ يتم تصميمه من قبل مهندسين مختصين ذوي خبرة، لكن في بعض الأحيان أو بعض الظروف أو بعض البلدان قد المهمة توكل إلى ناس ليسوا ذوي اختصاص. يعني ربما تصل، وهذه طبعا مشاهدة وليست يعني اختراعا، ربما يصل الأمر أنه يوكل أمر إنشاء مبنى معين حديدي إلى فورمان يعمل في مجال الحديد. وهذا طبعا هنا نسقط مسألة قلة المعرفة lack of knowledge in design. طبعا يعني أصحاب المهن من الحدادين خاصة الفورمنز والآيرون مان هم ناس أصحاب خبرة ولديهم أفكار جميلة، ولكن
هم منفذون وليسوا مصممين. يعني هم لم يدرسوا لماذا نضع النظام الإنشائي الفلاني، ولماذا نضع المقطع الفلاني في المكان الفلاني، ولماذا نستخدم هذه الكونكشن، ولماذا نستعمل هذا العدد من البراغي البولتس وهكذا. إذا دكتور اللاك اوف نوليدج. نبيل دكتور نبيل نعم. بس مقاطعة، إذا ممكن تحط الباوربوينت على الفول سكرين حتى يكون مرئي بالنسبة للآخرين. العفو دكتور. إذا ممكن تحط الباوربوينت تحط على أي. الفول سكرين حتى يصير مرئي بالنسبة للآخرين. يعني جت ملاحظة من قبل أحد المستمعين. تفضل. شوف الفول سكرين. الفول سكرين من داخل برنامج الزوم ميت، جوجل ميت دكتور. العفو، من باوربوينت على السلايد شو. اي انا مسويه على السلايد شو. نعم. هسه فول سكرين. اعتقد لان يبين السلايدز تبين على اليسار، يعني يسار بده يبين السلايدز، بالسلايد شو ما يبين. F5 اذا هذا. العفو دكتور، سوي enable editing بعدين سلايد شو. زين. enable editing. اي نعم. وهسه سلايد شو. اي نعم دكتور العفو، هاي بالجانب تحت الشاشة الجانب الأسفل الأيمن. اي معلوم. هي هسه طلعت مو هسه صارت فول سكرين. لا بعد دكتور، أعتقد بالجانب الأسفل الأيمن بصف الإيقونة مالت الزوم أكو إيقونة صغيرة. الجانب الأسفل الأيمن بصف البار مالت الزوم أكو إيقونة صغيرة، بس تنقر عليها تصير فول سكرين. نعم. يفترض هسه صارت. دكتور هو واضح ترى، يعني واضح. لا بس هو انا اذا سويت فول سكرين. خلاص استمر دكتور، ما في مشكلة. يعني هو واضح ترى، مقروء بالنسبة لنا، أنا جاي أشوفه، ما أدري البقية. جيد إذا مقروء لبعضكم، معناته البقية محتاج يكبرون السكرين مالتهم. سكرول بالماوس ممكن يكبروها. يعني كنترول وسكرول بالماوس. تفضل دكتور نبيل. نعم. الشاشة ظاهرة. نعم نعم دكتور ظاهر. واضحة يعني علقوا. نعم. نكمل حديثنا. قلنا اللاك اوف نوليدج ممكن يشمل المهندسين وممكن يشمل أصحاب المهن، فممكن تصل إلى بعض الكلاينتس، بعض أصحاب المال وأرباب العمل، ممكن أن يوكل الأمر في إنشاء منشأ معين حتى إلى الفورمان وليس إلى مهندس. يعني تدرون هاي تعتمد على ثقافة يعني صاحب المال، ربما لوهله هو يريد يوفر المال آنيا، ربما يعني أحد يقول أنه أنا أنفذ العمل بثلثي المبلغ أو هكذا. المهم، فممكن قلنا اللاك اوف اكسبرتايز يعني قصور في المعرفه يشمل المهندسين وقد يشمل اصحاب المهن.
طبعا القصور في المعرفة، القصور في المعرفة والخبرة في مجال التصميم الحديث ممكن أن يؤدي إلى أمرين متناقضين. سوف يعني يبرز السؤال كيف أمرين متناقضين؟ ممكن lack of knowledge يؤدي إلى over design اللي هو بدورة يؤدي إلى over estimation. كيف نشرح هذا الموضوع؟ عادة الإنسان من يكون قليل خبرة أو قليل اطلاع على موضوع معين يحاول أن يغطي على خوفه من هذا الموضوع بأنه يعني يذهب further، يروح أبعد من هذا، يعني يروح زايد، يعني شلون احنا بمصطلحنا يقول له روح زائد ولا ناقص. فشي يسوي؟ يغطي على هذا من يخاف من شيء. اكو بعض الناس عنده يعني تردد وخوف، يقول لك انا اذهب بعيدا، اختار مقاطع اكبر على لكي اتجنب انه حصول فشل في المنشئ. هذا شنو هو؟ هذا قله اطلاع وقله معرفه في هذا المجال، في مجال تصميم الحديد، يؤدي بالناس يدفعهم الى انه يعني ينتج او يصنع او يركب في الموقع منشأ غير اقتصادي. غير اقتصادي من ناحيه شنو؟ من ناحيه الويست، يعني ويستنج اوف ماتيريال، لانه انت من استعملت مقاطع اكبر معناها انت ضيعت العفو دكتور، أتوقع إنه صوتك ميوت. تسمعوني؟ الآن أي نعم دكتور، تفضل. العفو. زين. لو ترجع بالحديث شوي لي ورا دكتور، لأنه فقدناك. فقد احنا وصلنا أتصور إلى أنه يعني المبالغة بالمقاطع الإنشائية. نعم. ف قلنا انه قله المعرفه. تسمعوني؟ أي نعم دكتور. دكتور نعم تفضل. قله المعرفه تكلمنا على انه تؤدي الى الاوفر ديزاين بسبب خوف. الانسان عاده من يجهل شيء يخاف منه، فمن يخاف يروح زائد في الموضوع، فيؤدي الى انه يختار مقاطع اكبر، يقول لك زائد ولا ناقص لتجنب اي احتمال لفشل المنشأ. هذا يؤدي الى انه يعني مبالغه في المقاطع وبالاوزان، وبالتالي زياده في الكلفه اللي هي اسقطت احد جناحي الهندسه. الهندسه عاده، وقد يتعلق الامر بنا الهندسه المدنيه، هندسه هي تجمع بين جناحين او يرفعهما جناحين، هو الامان والاقتصاديه. ان سقط او انكسر احد الجناحين الهندسه المدنيه اصبح فيها خلل. نقترب من الناس اللي ما عندهم، اللي ما درسوا، اللي ليس مهندسا، وهكذا. هذا جانب قله المعرفه الذي يؤدي الى الاوفر ديزاين والاوفر استيميشن. اما بالنسبه للجانب الاخر، فممكن قله المعرفه والاطلاع في مجال تصميم الحديد
يؤدي إلى أندر ديزاين وبالتالي أندر استيميشن. كيف نشرح هذا؟ إنه بعض الناس اللي قليلي الخبرة أو اللي ما دارسين يعني ما دارسين الأمر دراسة يعني منهجية وجامعية، ربما ينظر يبسط الأمور. يعني ممكن أنه يقول هذا المنشأ يعني ما لا يتطلب شيئا أو ما يراد له شيء، يعني شغلة بسيطة إشعالية، ما الأحمال التي ممكن يتحملها. طبعا لا يعني يأتي في تفكير أنه ربما الويند لود، ربما تمبريتشر لود، ربما الايس لود في السنو لود في المناطق الباردة والمثلجة، الأحمال الحية اللايف لودز اللي إلها حسب المواصفات العالمية إلها مينيمم ديزاين لايف لودز اللي يجب أنه يعني نوفرها كأدنى متطلب. فاكو بعض الناس اللي هو جديد على الساحة في ساحة التصميم أو هو أصلا مدارس، ربما ينظر الأمور يبسط الأمور ويعني يقول أنه لا، الأمر لا يتطلب ولا تبالغوا في الموضوع ولا يحتاج إلى الذهاب إلى مهندسين وهكذا. هاي قلة المعرفة وقلة الخبرة وقلة الاطلاع في هذا المجال وعدم إدراكهم لما وراء unforeseen، خلينا نقول unforeseen parameters أو loads أو specifications، يؤدي أنه الشخص المعني أو اللي بيده ربما القرار يعني يقلل من مسألة، يعني يقلل في مسألة اختيار المقاطع المناسبة لتصميم آمن. هذا يؤدي بنا، هذا طبعا شيء على حساب استقرارية المنشأ وعلى حساب أمان المنشأ، وممكن أن يؤدي بنا إلى كوارث قد تؤدي إلى انهيار المنشأ. وبالخلاصة يعني من خلال هذا الموجز اللي تكلمنا فيه نرى أنه قلة المعرفة والاطلاع في مجال التصميم، وخاصة قد يتعلق الأمر بمحاضرتنا في مجال تصميم الحديد وأيضا حتى ينسحب على الكونكريت، يؤدي إلى نتيجتين متناقضتين: إما مبالغة، إفراط أو تفريط. إفراط هو الزيادة والتفريط هو الاستقلال من الموضوع. فإذا المهندس يفترض به أن يتسلح بالمعرفة، المعرفة والخبرة والاطلاع والقراءة والمتابعة هي اللي تؤدي بيحصل على الشجاعة والجرأة المحسوبة للدخول في عالم التصميم. وجدت أيضا من المفيد أنه نضع أمامكم بعض المراجع المفيدة في مجال تصميم الحديد الإنشائي واللي هي معروفة على مستوى العالم. فهذه الكتب التي سنستعرضها الآن هي كتب تصلح ككتب منهجية. يعني كثير أنا من المهندسين الشباب يعني عن طريق وسائل التواصل قد يتصلون بي ويقولون دكتور كيف نبدأ يعني مشوارنا الهندسي. طبعا احنا كما نعرف انه الجامعات، الدراسات الاوليه undergraduate studies في الجامعات هي اول خطوه على الطريق، يعني تضع الطالب يعني قبل تخرجه على السكه، ومثل ما يقال في المقوله المعروفه رحله الميل تبدا بخطوه واحده. فالكليه والجامعه عندما يعني تدرس فيها تدلك على ألف باء الهندسة المدنية أو ألف باء التصميم، فيتحطك على السكة. بعدها بعد التوكل على رب العالمين كل ما اجتهدت وتابعت وقرأت واطلعت وأتعبت نفسك في القراءة والاطلاع فسوف تجد طريقك. وأي شيء كما نقول أي شيء يأتي بطريقة سهلة يذهب بسهولة، وأي شيء يأتي بصعوبة من الصعوبة أن يذهب. كما يعني نعرف أنه اليابسة عندما أشعة الشمس عندما تأتي على اليابسة يعني تمتص الحرارة بسرعة وتفقدها بسرعة بعد غياب الشمس، ولكن الماء يمتص الحرارة ببطء ويفقدها ببطء. فكلما كان أتعبت نفسك في الحصول على المعلومة ولم تأتيك جاهزة
تجد نفسك أنه ترسخ في عقلك وتستحضرها عند الحاجة إليها. نأتي إلى بعض المصادر المهمة على مستوى العالم. عندنا المصدر الأول Structural Steel Design، ومؤلفه جاك ماكورماك، وهو من يعني الخبراء والمهندسين المعروفين في مجال تصميم الحديد الإنشائي. فهذا الكتاب يصلح ككتاب منهجي، يعني إن أردت أن تبدأ مشوارك الهندسي بعد الجامعة بأكثر عمقا ممكن أن تستعمل هذا الكتاب، لأنه هو يبدأ من الصفر. يعني أنت في الجامعة بدأت لنقل من الصفر، ولكن تعتمد على خبرة الأستاذ في الجامعة الذي يعني إن كان صاحب خبرة نظرية وعملية وإمكانية إيصاله للمادة إلى الطلاب وتحبيبه للطلاب بالمادة. فتبدأ في الجامعة، ولكن كثير ربما من طلابنا والخريجين يعني يشكون أو يشتكون من هذا الموضوع. فإن أردت أن تجدد رحلتك بداية الرحلة في مجال تصميم الحديد الإنشائي، فممكن أنه تستفيد من هذه المراجع. Structural Steel Design لجاك ماكورماك الذي ترونه في الصورة، هاي طبعة الفيفث اديشن، الطبعة الخامسة، وهاي اللي على اليمين هي الطبعة الرابعة لنفس الكتاب. يعني ربما أنت تجد هذا في المكتبات، يعني الكتاب، أو ربما تجده على الانترنت سوفت كوبي. فموجود هذا وهذا، هاي من أحدث الطبعات تقريبا الموجودة حسب علمي. مصدر آخر هو ستيل ديزاين لويليام سيغوي، أيضا هذا من يعني المراجع المشهورة ككتب يعني منهجية مفيدة للمهندسين الجدد، يعني فريش جراجويتد، أو حتى لو يعني المتخرجين قبل عدة سنوات ويريد يدخل في عالم تصميم الحديد، ممكن يستفيد من هذا المرجع ستيل ديزاين لويليام سيغوي. وهذا أيضا الطبعة الخامسة، وهذه الطبعة الرابعة الفورث اديشن على اليمين. نأتي إلى بعض يعني المراجع العالمية المعروفة. هذا على اليسار هو ستيل ديزاينرز مانوال، اللي هو يصدر عن هذا اللي هو ستيل كونستراكشن انستيتيوت البريطاني، والذي يتبع المواصفات البريطانية. Steel Designers Manual BS, the essential reference for design following British standards or Eurocode, common in many non-US international markets. هذا واحد من أفضل المراجع في التصميم الحديد الإنشائي بالنسبة للدول الأوروبية، واللي يتبعون المواصفات البريطانية اللي دمجت مع المواصفات الأوروبية بعد أن يعني يعني تأسس الاتحاد الأوروبي. ولا أدري ماذا حصل طبعا الآن، لأن بريطانيا طلعت من الاتحاد الأوروبي. هاي تبقى يعني شغلات إجرائية، يعني هم ينسقوها فيما بينهم. هذا الستيل ديزاينرز مانوال هو يتبع المواصفات البريطانية الأوروبية. أما على اليمين فستيل ديزاينرز هاند بوك، هذا الطبعة الثامنة، اللي هو يتبع المواصفات الأمريكية US American، اللي US a practical guide often complementing the official AISC code which is covered in the next slide. طبعا نحن قدر تعلق الأمر بالعراق، ثقافتنا الهندسية أمريكية، لأنه في أغلب الجامعات العراقية تدرس على المواصفات الأمريكية، والكتاب المرجعي عندهم هو ال AISC Manual Steel Construction Manual، الصادر عن المعهد الأمريكي للإنشاءات الحديدية American Institute of Steel Construction. فهذا الستيل ديزاينرز هاند بوك يتبع المواصفات الأمريكية حسب الستيل كونستراكشن مانوال. نأتي إلى المرجع الأشهر بالنسبة للدول التي يعني تتبنى المواصفات الأمريكية، وهو الستيل كونستراكشن مانوال. وهذا الذي ترونه على الشاشة هو الطبعة الأحدث للمانوال التي صدرت عام 2023، وهي ال 16th edition، الطبعة السادسة عشرة، والتي تسمى الجولدن اديشن. كما ترون لونه ذهبي، فيسمى يعرف الآن بالجولدن اديشن.
وهو طبعا صادر عن معهد الإنشاءات الحديدية الأمريكي American Institute of Steel Construction AISC بطبعته السادسة عشرة سنة 2023، وهو المرجع الأساسي في الولايات المتحدة وكل الدول التي تتبنى مواصفاتها الهندسية في مجال الحديد، بدءا من مجال تصميم الحديد ديزاين وفابريكيشن اند إركشن، التصنيع والتركيب. الآن ندخل في موضوعنا، صلب موضوعنا، ونضع مبادئ أساسية بالنسبة للتصميم الأفضل. The best design in contextual. يجب أن يضع المهندس في باله أنه هناك أكثر من طريقة للوصول إلى نتيجة معينة. No single answer. There are always several viable structural solutions. The optimal design is rarely the one with the least weight. نخلي ببالنا أنه قاعدة أنه المنشأ الحديدي أو التصميم الأفضل هو الذي ينتج الوزن الأقل أو الليست ويت، هذه ليست قاعدة بالضرورة. يعني في كثير من الأحيان يعلق في بال المهندسين بداية قبل اكتساب الخبرة أنه التصميم الأفضل هو الذي ينتج منشأ حديديا بأقل وزن، وهذا طبعا ليس صحيحا أو ليس صحيحا بالضرورة، وسنتكلم لاحقا، ندخل في تفاصيل توضح هذا الموضوع. المبدأ الآخر prioritize local context. The ideal solution must integrate with local construction practices and accommodate the preferences of the fabricators and contractors. يعني لازم تخلي ببالك إنه الأفكار أو التصميم أو الحل التصميم المناسب الأفضل هو الذي يتناسب مع الكومن براكتس في يعني بلدك. يعني شنو اللي ماشي عندنا بالسوق مثلا العراقية، أو خلينا نقول أنت في الشرق الأوسط، أو يعني قدر تعلق الأمر في بلدك. أكو فد يعني common practices، يعني ممارسات أو عادات في التصميم، أو خلينا نقول في التصنيع وفي التنفيذ في المواقع اعتاد عليها المقاولين الكونتراكترز والفابريكيترز والشركات المصنعة في بلدك. فأنت لازم يكون عندك خبرة واطلاع على ما هو متعارف عليه في بلدك في مجال التصنيع والتنفيذ، لأن هذا سيؤدي إلى توفير كلف وكما سنرى لاحقا. المبدأ الثالث design for flexibility. The most economical design provides fabricators with options and flexibility, simplifying their process and reducing shop field time. دائما خلي مرونة في تصميمك، يعني النظام الإنشائي اللي تختاره خلي بيه مرونة. يعني شنو بيه مرونة؟ يعني يعني نقصد أنه أولا سهولته في التصنيع وسهولته في التركيب. ثانيا ممكن في حالة معينة أنت يعني أعددت تصميما معينا، طبعا خلال أعمال التصنيع والتنفيذ حتكون يعني مراسلات بين المصنع والمصمم والموقع وهكذا، فحتصير أخذ وعطاء وسؤال وجواب واستفسارات وتوضيحات وهكذا. يجب أن يكون عندك مرونة في إيجاد بدائل في حال مثلا قال لك الفابريكيتر، يعني المقاول أو المصنع، يعني الشركة المانيفاكتشرر مال الستيل أو المنفذ، يعني قال لك أنه هذا صعب أو هذا غير متوفر أو لا يمكن هذا أو هذا مكلف من ناحية المادة أو مكلف من ناحية الوقت، يعني time consuming. يجب أن تكون عندك خلينا نقول بدائل، يعني شلون بلان A بلان B، يعني خيارات مرنة في هذا الموضوع. الآن نستعرض القواعد the four pillars of economical design، الأسس الأربعة الأساسية في التصميم الاقتصادي.
أولا prioritize simplicity, design that is straightforward and easy to detail, fabricate and erect, translates directly into economy. دائما خلي تصميمك بسيط، لا تعقد الأمور، سوي تصميمك سهل التنفيذ سهل التصنيع، لأنه هذا كل ما يكون سهل، السهولة تعني الاقتصادية، والكومبلكسيتي التعقيد يؤدي إلى الكوست، زيادة الكوست. فسهل تصميمك، خليه بسيط. الأمر focus on least weight, not just least cost, not just least weight. Minimizing material does not guarantee the lowest overall project expense. كما قلنا قبل قليل، لا يشترط أو ليس بالضرورة الوزن الأقل للمنشأ الحديدي اللي صممه هو حيكون الحاكم في موضوع الكلفة. أكو أمور أخرى تدخل في الموضوع، فلا تخلي يعني أنت يعني نظرك مسلط وقافل على موضوع الليست ويت، هذا ليس بالضرورة هو حيكون هو الموست economical design. المبدأ الثالث minimize components, using fewer steel pieces overall leads to greater economy by reducing cuts, connections and assembly time. دائما حاول تقلل عدد مكونات الاليمنتس مال ستيل ستراكشر. يعني يعني ماذا نعني بهذا؟ يعني ربما انت تصمم فريم يتكون من 10 قطع، يعني عندنا مثلا كولوم ويا بيس بليت مع بيس بليت ومع رافتر، يعني التوب اللي هو البيم، المين بيم ستيل بيم رافتر، والاند بليت معاه، والبليت في الوسط في الريدج. حاول انه قدر الامكان تقلل عدد القطع اللي تستعملها بالتصميم، عدد القطع اللي تكون بالكونكشنز، عدد الاستثنارات، عدد البليتس اللي بالتصميم، وهكذا. وهذه ايضا سنتطرق لها لاحقا بتفصيل اكثر. المبدأ الرابع master connections, investing time in efficient connection design is crucial as this area is the largest source of potential labor and fabrication cost savings. دائما افهم، يعني ركز بتصميم الكونكشنز، الوصلات الحديديه بين مثلا بيس بليت تعتبر كونكشن، الكولوم ويا البيم او الرافتر هذا كونكشن، الرافترز البيمز ات ميد سبان هذا مثلا، او السبلايز هاي تعتبر كونكشن. هذه الكونكشنز وامثالها يجب ان يعني تطور نفسك بيها، تطور خبرتك بيها بتصميمها. لماذا؟ لانه في من خلال يعني الخبره العمليه اللي جاءت عن يعني نتيجه دراسات احصائيه على المنشآت المنفذه، وجدوا ان الكونكشنز هي التي تستهلك الوقت والمال، الكلفه والمال. يعني كلما كانت الكونكشن مالتك بسيطه ابسط، كلما الكلفه قلت. لماذا؟ لانه اذا الكونكشن مالتك بسيطه معناه عدد الثقوب مثلا اقل، عدد البراغي اقل، عدد البليتات اللي حتستعملها ربما اقل. هذا يؤدي بالتالي الى اولا وزن اقل، اولا ثانيا وقت المستهلك، لان هذا كله سيتطلب وقتا في تثقيب البليت تقطيع البليت وشنفرة البليت ولحام وتثقيب وعدد البراغي وهكذا. هذا كله سيؤدي الى يعني تايم كونسيومينج، هو استهلاك للوقت وبالتالي استهلاك للكلفة. يعني مع الاخذ بالاعتبار مبدأ time is money. Who owns the steel design? 3 possibilities. يعني ما الذي نقصده؟ عادة مهمة من تصميم الحديد؟ هناك 3 احتماليات. The responsibility for steel structures design can fall under 3 models in the industry. هناك 3 احتماليات لمن يقوم بتصميم المنشأ الحديدي. أولا
full design by consultant, the client's consulting engineer delivers the complete design including both the primary members and all connections. الخيار الأول من يقوم بالتصميم؟ أنه الاستشاري، استشاري رب العمل أو صاحب المال عنده استشاري، مهندس استشاري ذو خبرة، هو الذي يقوم بالتصميم الكلي للممبرز، يعني كل المنشأة الحديدي ستيل ستراكشر، والكونكشنز هو الذي يقوم بكل هذه التفاصيل. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني delegated connection design. The client's consultant designs the main steel sections but the contractor اللي هو manufacturer is responsible for performing the connection design. يعني ماذا؟ ممكن أنه رب العمل أو الاستشاري رب العمل يقوم بتصميم المنشأ كممبرز، يعني يصمم لك، يعطيك مقاطع الأعمدة، مقاطع الجسور، مقاطع الطراحيات اللي هي بيرنز أو جيرتس أو جويست وهكذا، يعطيك المقاطع مالتها، يعني يسمي لك إياها هذا المقطع الفلاني والمقطع الفلاني، لكن يوكل أمر تصميم الكونكشنز بين هذه الممبرز إلى الجهة المصنعة اللي هو ستيل مانيفاكتشرر اللي هو المقاول. هذا الخيار الثاني. الخيار الثالث أن يكون full design by contractor. The contractor performs the entire design and the client consultant's role is limited to final review and approval. الخيار الثالث أن دكتور فقدنا هو صوتك. مصنع للمنشآت الحديدية في نفس الوقت. رب الآن رجع الآن رجع أوكي تمام. ممكن أنه رب العمل أو صاحب المال يوكل أمر التصميم كليا للممبرز لكل الستيل فريم مع الكونكشنز إلى المقاول اللي هو ستيل مانيفاكتشرنج كومباني اللي هي الشركة المصنعة. فهذه الخيارات الثلاثة المحتملة لمن يقوم بمهمة تصميم الحديد. طبعا في التصميم يجب أن نضع نصب أعيننا the true design focus. A successful design goes beyond simply meeting the minimum strength requirements. يعني احنا دائما كثير من مهندسينا وحتى ربما من ذوي الخبرة، ربما انه تركيزه يكون على انه satisfying the strength requirement. يعني ماذا نعني بهذا؟ The emphasis should instead be placed on serviceability, how the structure performs and the daily use, constructability and quality design details. Balancing these elements ensures the final steel structure is not only safe but also economical and efficient to build. هناك جانبان يجب أن نركز عليهما في مسألة تصميم المنشأ الحديدي. ليس فقط السترينث يعني requirement أو satisfying strength requirements. يعني بعض مهندسينا خاصة الفريش جراجويتس أو ربما اللي يعني دخلوا دورة، يعني تعلم أحد البرامج الهندسية في التصميم السوفت ويرز، ديزاين سوفت ويرز الإنشائية، ربما يعني يعتمد على البرنامج في التصميم، وما أن بعد التحليل يعني بعد أن يدخل المنشأ، لنفترض أن تجاوزنا نقول أنه يعني prepare modeling وقام بتحليل المنشأ analyzing after run and analysis results، وجد أن مثلا check members، وجد أن كل الممبرز pass يعني شنو؟ ماذا تعني باس؟ يعني نسبة الاكتوال ستريس تو allowable ستريس هو أقل من 1 اللي هي interaction formula. فمجرد وجد أنه الممبر باس أو أخضر في كثير من يعني في كثير من البرامج عندما يكون اللون بعد الاناليسيس ريزولتس بعد الران يكون الممبرز أخضر، هو يعني باس، يعني نسبة الاكتوال ستريس تو allowable ستريس أقل من 1. المهندس مباشرة الذي يتصدى للتصميم أو يعرف نفسه بأنه مصمم مباشرة يعتبر المنشأ ناجح، بينما ربما لا هناك بعض الأمور التي unforeseen for him. يعني ماذا؟ المنشأ
يجب أن يدقق checked يعني compared to serviceability الخدمية. كلمة serviceability ماذا تعني؟ تعني يعني قيام المنشأ بوظيفته his function properly comfortably بالنسبة للoccupants أو بالنسبة للماشينري اللي ربما يعني تعمل في هذا المنشأ. يعني ماذا نعني بصورة واضحة؟ السيرفيسابيلتي تشمل بالنسبة للمهندسين بالمصطلحات المعروفة الديفلكشن مثلا. الديفلكشن بالنسبة للهوريزونتال ممبرز خاصة البيمز والجردرز الديفلكشن، واللاترال ديسبليسمنت للمنشأ اللي تسمى دريفت، المصطلح العلمي مالتها دريفت اللي هو اللاترال ديسبليسمنت. وايضا من ضمن الاشياء اللي تشملها هي الفايبريشن الاهتزازات الناتجه عن مثلا امور متعلقه بعمل المنشأ او وظيفته مثل اللودينج اند انلودينج او الاوفر هيد ترافلنج كرينز الكرينات الرافعات الجسريه التي تعمل في بعض الاندستريال بيلدينجز وهكذا. فيجب اضافه للساتسفاينج ذا سترينث ريكوايرمنتس، يعني اضافه انه احنا طلع يعني ظهرت عندنا نسبه الاكتشوال ستريس تو اللابل ستريس اقل من 1، يجب ان ندقق الديفليكشن واللاترال ديسبليسمنت للدرفت بالنسبه للمنشأ لنرى انها ضمن اللابل ليميتس اللي تنص عليها المواصفات العالميه. فمو نتجاوز الامر او يعني يكون غير منظور بالنسبه لنا. يعني ربما يعني ابسط لكم الامر، ربما هناك بعض المقاطع او الجسور الحديديه اي سكشنز اتش سكشنز اي مقطع اي سكشن عندما يعني تضعه على مسندين اللي نقول سمبلي سبورتد، عندما تضع عليه احمال معينه ربما هو يتحمل هذه الاحمال وربما هو ضمن اللابل ستريسز لا يتجاوزها، ولكن عندما تدقق الماكسيمم ديفليكشن ات ميد سبان تجد انه قد تجاوز اللابل ليميت اللي هي عاده تعطى برقم معين، يعني فيجر معين على نسبه من الاسبان. يعني عاده قد يعني المهندسين يعرفون بهذا المجال، ربما يقول لك الاسبان يعني الديفليكشن المسموح لهذا البيم هو سبان على 180، يعني تقسم السبان مثلا 10 متر تقسمها على 180 تجد ما هو اللابل ديفليكشن، تقارنه مع اللي خرج عندك بعد تحليل المنشأ. يجب ان يكون المنشأ بعد الموديلنج بالمنشأ وبعد التحليل الديفليكشن الماكسيمم ديفليكشن اللي طلع عندك يجب ان يكون اقل من او يساوي المسموح حسب اللي تنص عليه المواصفات العالميه. اذا يجب ان ننظر الى السترينث الى جانب السيرفيسابيلتي. Leverage industry expertise. The design engineer should actively consult with and listen to fabricators, detailers and erectors. يجب على المهندس كما نوهنا في قبل قليل أن يكون على تواصل communicate and coordinate مع المصنعين، يعني الشركات المصنعة للحديد، ومع الديتيلرز ومع الإيركترز. وللتنبيه يعني ربما بعض المهندسين من الإخوة أو الأخوات أو الأبناء أو البنات من المهندسين الحاضرين في المحاضرة ربما يقول يعني هاي كلمة ديتيلرز ربما تكون جديدة عليه، ربما جديدة للبعض. نقول احنا في عالم الحديد، في عالم تصميم الحديد هناك 3 مراحل رئيسية يمر بها المنشأ قبل أن يتم تركيبه في الموقع. المرحلة الأولى هي تبدأ بالإنجينيرنج. الإنجينيرنج فيها قسمان رئيسيان، الإنجينيرنج تبدأ بالتصميم، وبعد التصميم المهندس المصمم بعد أن يصمم يعني يحضر prepare design drawings أو general arrangement drawings أو engineering drawings. هاي تسميات مختلفة لنفس المقصود. يعني المهندس المصمم
بعد عمل التصميم ينقل هذا يترجمه الى مخططات، يقوم بتحضير النقل على الاوتوكاد او اي برنامج اخر. بعدين يعني مهمه المهندس المصمم انه بعد التصميم يخرج لنا على مخططات اولا المقاطع الرئيسيه للممبرز اللي هي الاعمده. مثلا خلينا نفترض احنا عندنا منشا معين مكون من اعمده وجسور، يخرج لنا مقاطع المين يعني سكشنز للكولومز وللبيمز، واذا هناك يعني سكندري بيمز مثل البيرلنز او جيرز او جويستس اذا ابنيه متعدده الطوابق. المهم يخرج لنا مقاطع جميع الممبرز اللي صممها. اولا المقاطع تكون معرفه في المخططات دراوينجز. ثانيا الكونكشنز الرئيسيه ايضا يجب ان تكون معرفه. يعني مثلا يضع تفاصيل البيس بليت. ما هي تفاصيل البيس بليت الرئيسيه؟ اولا سمك البليت، ابعاد البليت، بيس بليت ابعادها كذا في كذا، سمك البليت ايضا يذكره، وعدد الانكر رودز اللي بالبليت، عددها وقطرها واطوالها. هذه تذكر لازم على المخططات الانجينيرنج دراوينجز او ديزاين دراوينجز او جي اي دراوينجز اللي هي مختصر جنرال ارينجمنت دراوينجز. وايضا من الكونكشنز الرئيسيه اللي يجب ان تظهر على المخططات هي الكونكشنز الرئيسيه بين الكولوم والبيم او الكولوم والرافتر. يعني ايضا السمك البليت، ابعاد البليت اللي تربط بين البيم والكولوم، وعدد واقطار البراغي البولت، وهكذا. اذا الانجينيرنج دراوينجز او المهندس المصمم يجب ان يخرج لنا المقاطع الرئيسيه. ما هي المقاطع الرئيسيه تعرف، والكونكشنز الرئيسيه والابعاد الحاكمه للمنشا. يعني السبان بين السنتر، يعني السنتر لاين مال كولومز، ارتفاعات الجانبيه والارتفاعات الوسطيه ان كانت تختلف، ان كان هناك سلوب للروف، والبيس سبيسنج ان كانت هناك يعني ان كان لدينا شيد يعني ستيل شيد او بنايه، الابعاد اللي يعني بالبلان والاليفيشنز، وكل الابعاد الحاكمه سبانز بالاتجاهين والارتفاعات والروف سلوب اذا كان هناك روف، وهكذا. فهذه احنا قلنا انه عمليه انتاج المنشاه الحديدي واخر مرحله بها بتركيب الموقع تبدا انجينيرنج. الانجينيرنج تشمل الديزاين وتشمل ديتيلينج او درافتنج. فالمهندس بعد انتاج المخططات الهندسيه اللي تكلمنا عليها الان يحولها الى قسم الديتيلينج او الدرافتنج اللي فيها رسامين متخصصين في الحديد الانشائي اللي يستخدمون برامج متخصصه في هذا المجال. ونذكر على سبيل المثال من البرامج الاكس ستيل اللي هو تنتج شركه تكلا اكس ستيل. هذا برنامج من اشهر البرامج المتخصصه في مجال الديتيلينج. وفي برامج اخرى مثل برو ستيل وادفانس ستيل اللي ايضا تنتج شركه اوتوديسك اللي نفس اللي هي تصدر برنامج اوتوكاد. وهناك الكثير من البرامج اللي تستخدم للديتيلينج. والديتيلينج هو عباره عن انه الديتيلر يقوم بتحويل الانجينيرنج دراوينجز اللي عليها المعلومات اللي اخرجها المهندس المصمم، يحولها الى 3 دي موديل باستخدام هذه البرامج الديتيلينج بروجرامز، يحولها الى 3 دي موديل ويقوم بانتاج مخططات اللي هي شوب دراوينج. طبعا ما اريد يعني ليس موضوعنا انه ندخل في تفاصيل هذه البرامج، وممكن لاي واحد انه يستكثر من المعلومات بان يدخل على مواقع هذه البرامج اللي ذكرناها. ولكن الخلاصه انه الدرافتر او الديتيلر اللي هو الرسام الهندسي المختص في مجال الحديد يقوم بتحويل الانجينيرنج دراوينجز او الديزاين دراوينجز اللي حضرها المهندس المصمم، يحولها الى 3 دي موديل، وينقل كل المعلومات من المخططات اللي انتجها المصمم ديزاين انجينير الى ال 3 دي موديل. وبعد اكمال الموديل
يقوم بعمل ران. يعني كيف ان المهندس المصمم يستعمل برنامج انشائي مثل ايتابز واستاد برو وساب 2000 والبرامج الاخرى، الديتيلر يعمل ران، يعني كانه اناليسيس، كانه ما مقابل الاناليسيس، ران للبرنامج اللي يستعمله في الديتيلينج، وهذا البرنامج يقوم باخراج الشوب دروينج لكل اجزاء المنشأ الذي تم تصميمه. طبعا يخرج في يعني المخططات تصنيعيه وتجميعيه، يعني شوب دراوينجز واسمبلي دراوينجز. وشنو ماذا يعني هذا؟ انه كل قطعه من المنشأ، اي بليت اني بليت، سمول بليتس، لارج بليتس، كولوم، بيم، اني سنجل بيس، هذا البرنامج يخرج لها مخططا خاصا بها يبين كل الابعاد التي تكفي للعامل في الورشه انه ينتجها على الخط الانتاجي في الورك شوب. اذا لماذا تسمى شوب دراوينج اللي الديتيلرز اللي ينتجها؟ من اسمها شوب دراوينج، يعني مخططات الورشه اللي بيها تفاصيل كل قطعه every single piece في هذا المنشأ الحديدي، يكون لها مخطط خاص بها يبين كل الابعاد، من ناحيه الابعاد ومن ناحيه اذا كان فيها هولز تثقيب ولحام، وان كان فيها شنفره شامفرنج وهكذا، او تقطيع او كوبينج وهكذا. يعني يخرج من ال 3 دي موديل شوب دراوينجز تكون fully يعني sized and details، بحيث تكفي بالشوب دراوينج لإنتاجها في الخطوط الإنتاجية. هذا عمل الديتيلرز، واللي بعده هناك يعني مراحل من التدقيق، التشيكرز والسينيور تشيكرز وهكذا، ولكن ليس هذا موضوعنا. هذه الانجينيرنج اذا تحت مظلتها الديزاين والديتيلنج. الخطوه الثانيه في مرحله انتاج المنشأ الحديدي هو الفابريكيشن. عندما تنتقل الشوب دراوينجز الى الورشه تبدا عمليه الفابريكيشن اللي هي التصنيع. الفابريكيشن يبدا بانتاج السنجل بيسز، يعني انتاج كل قطعه من المنشأ الحديدي، كل بليتس every single plate and section I section channel angles وهكذا، مع كل تفاصيلها والتثقيب holes and chamfering and coping everything. تنتقل إلى الورشة ويتم إنتاجها في الورشة. هاي العملية اللي تتم بالورشة في البداية الفابريكيشن single pieces، بعدين تجمع assembled، لذلك يصير assembly drawings. هاي assembly drawings طبعا تطلع من الديتيلر، يعني بداية ينتج single pieces بعدين يحولها إلى assembly drawings. يعني ماذا يعني كيف نشرح هذا؟ الكولوم عادة يبدأ بمقطع مفرد single piece اللي هو مثلا I section. I section بعد ما هي الملحقات معه accessories؟ البيس بليت ممكن تلحم مع الاي سكشن، ايضا ممكن كليت انجل اللي تربط بها الطراحيات الجيرتس الجانبيه، او الجسور السقف اللي هي رافترز او البيمز السقفيه. عاده هناك بعض البليتس او كليت انجلز اللي تلحم بها لغرض تثبيت طراحيات السقف او البيرلنز اللي في السقف او الجويستس وهكذا. هذه ايضا ملحقات مع العمود او مع الجسر، هي هذه التي تلحم معه او تربط معه في الورشه، ولذلك يسمى المخطط assembly drawing، يعني التجميعي. بدايه سنجل بيس تصنع، المقطع يقطع بالاطوال المثبته في الدراوينجز، بعدين تضاف لهاي القطع البيس بليت والكليت انجل واي ملحقات اخرى يتطلبها التصميم. هاي في مخططات اخرى تسمى الاسمبلي، يعني التجميع، من اسمها هي تجمع. فبالورشه يبداون بتقطيع القطع المفرده بليت والاي سكشن وهكذا، بعدين تجمع باللحام في الورشه وتنتج. هذه مرحله الفابريكيشن، تخرج من الورشه يعني اقصى شيء يمكن انتاجه في الورشه، يجمع في الورشه ويرسل الى الموقع.
المرحلة الثالثة الرئيسية في إنتاج المنشأ الحديدي هي مرحلة erection at site، عملية التركيب والتنفيذ في الموقع. يعني تأتي تنقل المقاطع الحديدية المجمعة في الورش يعني عند الستيل مانيفاكتشرنج كومباني، تنقل بواسطة تريلرز، فلات تريلرز إلى الموقع، ويتم تجميعها في الموقع. طبعا عادة غالبا ما يكون التجميع عن طريق البراغي bolted connections، والقليل منها يتم لحامه اضطرارا، حيث تنص المواصفات انه قدر الامكان اي اعمال لحام تتم في الورشه. لماذا؟ لانه تكون تحت السيطره النوعيه، بينما في الموقع ما تضمن ظروفه، وربما يكون يعني العمال الحديد واللحامين يعني الويلدرز معين، فما يكون يعني الظروف مواتيه والسيطره النوعيه ما تكون يعني صعبه. ولذلك قدر الامكان اي منشأ يجب ان يتم انتاجه في الورشه، يعني قدر الامكان اعمال اللحام في الورشه، وفي الموقع to the minimum level تترك اعمال اللحام في الموقع. These trade professionals possess valuable practical knowledge, ideas, and suggestions derived from their day-to-day experience on countless projects. قلنا في البداية يجب أن المهندس المصمم يكون communicate، يتصل وينسق ويتحاور ويناقش دكتور فقدناك مرة أخرى. دكتور نبيل. مشاريع كثيرة، فاكتسبوا خبرة في الأسهل والأصعب والممكن وغير الممكن والأفضل فاضل والمطلوب. دكتور تسمعوني؟ لا نسمعك الآن، تفضل كمل. نعم، العفو. يجب أن تتواصل مع المصنعين والمنفذين في الموقع، لأنهم أصحاب خبرة وقاموا بتنفيذ وتصنيع يعني منشآت كثيرة، واكتسبوا خبرة في مجال الأسهل والأصعب والممكن وغير الممكن والفاضل والمفضول وهكذا. فأنت كلما أكثرت النقاش بداية، يعني كما نقول الوقاية خير من العلاج، كلما كنت تناقشت مبكرا معهم كلما هذا الأمر أدى إلى تسهيل العمل من ناحية الوقت، اختصار الوقت واختصار والاقتصاد بالكلفة. وربما قبل هذه المرحلة حتى مع المهندس المعماري الاركتكت الذي صمم المشروع، كما تعلمون المهندسون المعماريون الاركتكتس اثناء دراستهم ايضا يدرسون يعني بعض الفقرات عن الانشاءات، يعني ستراكشر، ولكن يعني ليس صلب اختصاصهم. ولذلك بداية إذا تم التنسيق مبكرا مع المهندس المعماري، يعني عند إرسال المخططات من قبل المهندس المعماري إلى المهندس الإنشائي المصمم، إذا وجد أن هناك بعض الأمور والملاحظات المهمة اللي صعب تنفيذها أو تنفيذها يعني ربما مكلف، فيجب أن مقدما، والوقاية قلنا خير من العلاج، يتناقش ويا المعماري ويقترح عليه بعض الاقتراحات، ربما يقنع المعماري بما لا يخل بفكرة المعماري أنه يغير بعض التغييرات في مواقع الأعمدة أو مواقع الجسور أو أشياء أخرى. فبداية كل ما كان نقاشك مبكر مع المعماري ولاحقا مع المصنع للمنشأ الحديدي والمنفذ، كل ما تبادلت الحديث معهم والنقاش مبكرا كل ما أفادوك ببعض الأفكار المفيدة اللي تسهل لك العمل وتسهل التصميم عليهم، مما يختصر الوقت والجهد وبالتالي الكلفة. cost breakdown، لكي يعني نثبت أو نطي شيء واضح ويعني خلينا نقول علمي على ما تكلمنا به بداية،
فيما يتعلق بمسألة عدم ارتباط، يعني ليس بالضرورة ارتباط كلفة إنتاج المنشأ الحديدي بالوزن الأقل بالليست ويت. كما ترون أمامكم هذا البار تشارت، هذا البار تشارت اللي يرسم العلاقة بين percentage of initial cost والير. هذه دراسة أجريت بين الأعوام 1983 إلى 2017، يعني فترة ليست بالقليلة اللي هي تقريبا 34 سنة. هذه يعني دراسة أجريت على الكثير من المنشآت التي تم يعني تصميمها وتصنيعها وتنفيذها في المواقع، اللي تبين نسبة الكلفة الأولية لمراحل التصميم. كما ترون على اليمين هذا البار تشارت، هناك الألوان، اللون السمائي اللي هو الرو ماتيريال، والبيربل اللون البنفسجي اللي فابريكيشن، والأحمر الإركشن، والأذرز الأصفر. هذه البار الكولرز مال البارز تمثل هذه العمليات هذه. طبعا كما قلنا أنه هناك 3 عمليات رئيسية في إنتاج المنشأ الحديدي، اللي هو التصميم والتصنيع والإركشن. وطبعا الرو ماتيريال هاي يعني كلفة المواد الأولية. طبعا الأذرز هنا الأصفر اللي بالأذرز، عادة الأذرز تشمل مثلا أعمال العزل، يعني فاير بروف، اللي يعني اكو تقنيات مختلفة قديمة وحديثة، يعني البينتينج، يعني الفاير بروف، النقل، يعني الترانسبورتيشن، وهكذا. هاي مشمولة بالأذرز. قد يعني يسأل سائل انه زين الديزاين، اين الديزاين هنا؟ الديزاين عادة غالبا يدخل في اعمال الفابريكيشن، يعني في الكوست. يعني كيف يعني نفسر هذا؟ كثير من الشركات المصنعة للحديد غالبا ما تكون هي الجهة المصممة، ولذلك عادة لأنه هي مثلا يحال عليها العمل، فيكون ضمنيا التصميم داخل في كلفة الفابريكيشن. هذا يعني الاحتمال الآخر ربما كما قلنا قبل قليل، أنه ما هي الاحتمالات؟ أنه من يقوم بالتصميم ربما الديزاينر أو الكونسلتنت مال الكلاينت هو الذي يقوم بالتصميم، ولذلك هذه كلفة راجعة للكلاينت، يعني ما تدخل في الكلفة التي يعني خلينا نقول الأوفرز مال العروض اللي تقدمها الشركات لتصنيع وتركيب المنشأ الحديدي. فكما ترون هذا البار تشارت بين عام 83 ومرورا 1998 إلى 2017. The relative cost of raw material has significantly decreased, while the cost of fabrication has become the single largest expense in steel construction in the US. كما ترون بالبار تشارت، عام 1983 كلفة الرو ماتيريال اللي هي باللون السمائي، ترون في عام 1983 كانت نسبتها من الكلفة الأولية لإنتاج الهيكل الحديدي هي 39%، 39%. بينما الأمور الأخرى، الفقرات الأخرى كما ترون، الفابريكيشن 31%، الإركشن 24%، الأذرز 12%. إذا انتقلنا إلى عام 1983 ترون أن كلفة الرو ماتيريال انخفضت إلى 27%، وازدادت كلفة الفابريكيشن إلى 33%، والإركشن أيضا ازدادت نسبة معينة، والأذرز بنسبة قليلة. إذا انتقلنا إلى عام 2017 ترون أن كلفة
الفابريكيشن ارتفعت والحديدي بنسبة 47% كما ترون، أكثر من نسبة الرو ماتيريال اللي هي 35% والإركشن 13% وال3%. هذا طبعا البار تشارت، هاي دراسة عملية يعني مثبتة، تدل يعني كلها تعضد ما تكلمنا به بداية. It is not necessarily the least weight means the least cost. زين، فهذا البار تشارت يعطيك خلاصة، يعكس لك المبدأ اللي قلنا انه الفابريكيشن اصبح هو العامل الاكثر تأثيرا في الكلفة الاولية لانتاج الهيكل الحديدي. والفابريكيشن كما قلنا يعني هاي تدخل بها مسألة الكومبلكسيتي والسمبلسيتي. ايضا ناتي الى التip او الايديا او التip اللي هي يعني موضوعنا في هذا المحاضره. Clarity on drawings saves time. Ensure the design drawings are clear and fully instructive, explicitly showing all requirements unique to the project. يجب أن تكون المخططات التي يعني يهيئها المهندس المصمم واضحة وخلينا نقول كاملة المعلومات، يعني fully instructive. يعني ببساطة نقول أنه حاول عندما يعني تهيئ تحضر الديزاين دراوينجز يعني تضع في بالك أنه أنت ضع مكانك مكان المتلقي للمخططات. المتلقي هو من؟ هو الديتيلر. وإذا قلنا يعني الديتيلر ديتيلر أو الدرافتر، وبعدين الفابريكيتر اللي هي الشوب دراوينج. المخططات يجب أن تكون واضحة من ناحية المعلومات الكافية لمن يتلقاها ويقرأها لأن يقوم بمهمته اللاحقة. يعني كأنه تقول هذه المخططات أراها كافية ولا أعتقد أنه اللي حيتلقاها عنده ملاحظة عليها أو ينقصها شيء، يعني قدر الإمكان. يعني نحن الكمال لله، ولكن ضع يعني نفسك مكانه. ما هي الثغرات أو ما هي النواقص، ما هي المعلومات الناقصة على المخطط التي يحتاجها؟ هل هناك مقطع مجهول، مقطع غير مؤشر، يعني السكشن في سكشن، أو كونكشن ناقصة تأشيرها؟ يعني مثلا ما هي أقطار البراغي أو أعداد البراغي أو سمك thickness of a plate أو dimension أو الهايت، مثلا هذا الهايت some height أو some span أو bay أو slope of roof وهكذا. يجب أن تكون المخططات واضحة وفولي instructive وفيها كل ما يتطلبه أو يحتاجه المتلقي الذي يليك في مرحلة يعني بعد مرحلة التصميم اللي على مود يؤدي المهمة الموكلة إليه. This proactive approach helps avoid confusion during fabrication and erection, which ultimately saves significant time and cost later in the project. طبعا كلما كانت يعني المخططات الدراوينجز تفي بالمتطلبات وواضحة وفولي انستراكتيف وغير ناقصة، هذا يؤدي إلى تسهيل عمل الفابريكيشن في الورشة. والوقت أيضا، الوقت يعني كيف عندما تكون المعلومات ناقصة، أي نقص سيكون عن طريق المراسلات correspondences. هاي المراسلات طبعا كلها time consuming، يعني عندما تكون المراسلات تكون رسمية، والرسمية تتطلب وقت، وكما نقول يعني بعرفنا كتابنا وكتابكم، وترسل الإيميل الفلاني وسي سي تو فلان وبي سي سي وهكذا. فإذا عندما تكون يعني المخططات كاملة
قدر الامكان وكل المعلومات فيها، هذه حتتجنب المراسلات الاضافيه واللي هي تايم كونسيومينج. التب الاخرى prioritize local material availability. Designers should always use materials that are readily available in the local steel market. If materials are not available locally, the project will require long lead times, which significantly impacts the schedule and cost. دائما كما قلنا يجب أن يعني تعمل بالمتوفر. المهندس المصمم يجب أن يكون على دراية وخبرة واطلاع بالسوق المحلية، سوق الحديد المحلية، ستيل لوكال ماركت. ما هي الافيلابل sections in the local market؟ ما هي المقاطع الحديدية المتوفرة في سوق الحديد المحلية؟ لماذا؟ لأنه هذا سيوفر الوقت والجهد والمال. لأنك إذا تعاملت مع مقاطع غير متوفرة أو لم تكن على اطلاع مع يعني على السوق المحلية والمتوفر من المقاطع السكشنز ستيل سكشنز، هذا ربما أولا سيؤخر العمل. لماذا؟ لأنه الستيل مانيفاكتشرر عندما تصل المخططات إليه ربما سيقول هذا المقطع غير متوفر في السوق، ليس لدينا في الستوك ماتيريال أو ليس متوفرا في السوق، فيجب أن تستبدله. هذا العمل سيتطلب مراسلات correspondences between parties، ويجب أن يعدل التصميم، يعني الديزاين need to be revised، وهذا كله سيأخذ وقتا. وأيضا هنا معلومة مهمة ربما كثير من المهندسين يعني ربما لا يكون مطلعا عليها. نحن في العراق وفي منطقة الشرق الأوسط المقاطع، قلنا يعني في بداية المحاضرة أنه ثقافتنا الهندسية أمريكية ونتبع المواصفات الأمريكية للAISC، ودرسنا على هذا في الأيام يعني الدراسة الأولية undergraduate studies في اليونيفرسيتيز التي تتبنى المقاطع الأمريكية. المقاطع الأمريكية اللي يستعملها الAISC هي الW sections, wide flange sections، HP sections اللي هي H file sections، S sections اللي هي standard American beams، والC sections اللي هي channels، وهكذا. هذه المقاطع لعلم مهندسينا غير متوفرة في العراق ولا في الشرق الأوسط أصلا، وإنما الذي يتوفر في العراق وفي الشرق الأوسط عموما هي المقاطع الأوروبية اليوروبيان سكشنز، اللي هي عائلة كما ترون في هذه السلايد HE sections اللي هي HEA و HEB و HEM والIPE والIPN وهكذا. هذه هي المقاطع المتوفرة في سوقنا المحلية وفي الشرق الأوسط عموما، وباستثناء الشركات الأمريكية التي تأتي من الولايات المتحدة، ربما يكون أحيل عليها بعض المشاريع، تأتي هي مع مقاطعها مع تصميمها والسكشنز معها، تأتي مع المقاطع يعني، وتأتي لإنشاء مشروع معين في مناطقنا في الشرق الأوسط. باستثناء هذا المقاطع السائدة في الشرق الأوسط هي عموما هي المقاطع الأوروبية European sections، عائلة HEA HEB HEM IPN IPN وهكذا IPE وIPN وهكذا. فهذه إن لم يكن عند مهندسين اطلاع بأنه هذه هي المقاطع المتوفرة، أنا قابلت يعني أو ربما اتصل بي العديد من المهندسين قام بإعداد تصميم باستخدام المقاطع الأمريكية بافتراض أنه درس عليها في الكلية وأنها متوفرة، وهذا طبعا يعني يسوي مشكلة يعني في العمل وفي التصنيع وفي هذا، ويأخر المشروع أصلا. فهذا أمر مهم. ولكن أريد أن أنبه، مع أننا درسنا أو أي أحد درس على مواصفات معينة مثلا على المواصفات الأمريكية، يمكن أن تستخدم المعادلات الواردة
في المواصفات الامريكيه الاي اس سي ستيل كونستراكشن مانوال ممكن ان تستعملها، تستعمل المعادلات الامريكيه ولكن باستخدام مقاطع غير امريكيه. يعني مو يعني ليس شرطا انه تستعمل مقاطع امريكيه باتباع مواصفات امريكيه. ممكن ان تستعمل اي مقطع متبعا مواصفات اي بلد اخر مع مراعاه الديزاين بارامترز التي تنص عليها المواصفات التي ستستخدمها في التصميم. يعني فلا يقولن احد، البعض يقول ربما اذا دراسه يعني درسنا وهذه الدراسه ذهبت ادراج الرياح. لا، لم تذهب ادراج الرياح، يعني ما راحت حرامات، وانما ممكن استخدام المواصفات الامريكيه واستعمال مقاطع اوروبيه او غيرها. فإذا مراعاة ما متوفر في السوق يجب أن تكون على دراية واطلاع، وتسأل الناس اللي عندهم خبرة بالموضوع قبل أن تباشر بالتصميم. فهنا شو نقول؟ selecting common locally stock steel shapes and sizes ensures timely and economical project completion. طبعا هذا كله سيوفر الوقت والجهد والمراسلات وكل هذا، واللي يؤدي إلى توفير الكلفة. هاي التip او الايديا الاخرى maximize repetitive material use for increased economy. Use repetitive steel shapes and plate thicknesses across the entire project. Fabricators achieve greater efficiency when they can use similar material throughout the job rather than unnecessarily changing thicknesses. Example, limiting لتصميم اقتصادي أكثر يفضل استعمال مقاطع حديدية نموذجية. يعني شنو نموذجية؟ repetitive، مكررة. يعني قدر الإمكان استعمل مقاطع typical، يعني قدر الإمكان إن أمكن ومناسب للعمل مالتك الديزاين والفابريكيشن، حاول أنه تستعمل مقاطع مكررة. مثل ماذا؟ مثلا ابسط الامور، هو هنا في الشريحه يذكر على البيس بليت. يعني مثلا نتكلم عن شيد، ستيل شيد، يعني سقيفه معينه ستيل شيد. عندنا الفريمز تيبيكال فريمز. لنفرض انه هذه سيمتريك ستيل شيد او سيمتريك بيلدينج. عندنا تيبيكال فريم. الفريم طبعا هذا عندنا فريمز انتيريور فريمز وعندنا اكسترنال فريمز. يعني هناك ايدج فريمز وهناك انتيريور فريمز. طبعا الانتيريور فريمز حتتحمل لود اعلى، جرافيتي لودز يعني ديد ولايف، من الاكسترنال فريمز، لانه كل انتيريور فريم سياخذ اللود القادم من سنتر لاين، من الاسبان اللي بينه وبين الفريم الاخر، فيكون عليه اللود اعلى من الاكسترنال او اكستيريور فريم. لكن هل ساصمم، هل انا ساقوم يعني بتصميم في هذا السيمتريك ستيل ستراكشر؟ طبعا هنا يفضل لا، ان توحد الفريمز. يعني عندما تقارن بين الوزن الذي ستوفره استعمالك لنوعين من الفريم، فريم خارجي وفريم داخلي، لان هذا عليه لود اعلى وهذا لود اقل، ستجد انه الكلفه تكون افضل واقل عندما تكرر استعمال نفس الفريم لكل الفريمز الاكستيريور والانتيريور، بدلا من استعمال نوعين من الفريم، لان هذا سيؤدي الى انه الديتيلنج اللي هي المرحله اللي تسبق اللي تلي الديزاين، بالديتيلنج حيضطر الديتيلر انه يشتغل شغل اضافي لانه عنده فريم يختلف عن الفريم الانتيريور. هاي اولا. ايضا بالورشه العمال الورشه الليبر في الورك شوب ايضا حيضطر انه يعدل الريكوايرمنت بالورشه
يعدلها ليغير يعني على مود ينتج هذا الفريم الاضافي اللي يختلف عن الانتيريور فريم. زين، هذه كلها وبالموقع ايضا هذه كلها عندما يعني نحسبها نرى انه الافضل يعني اقتصاديا بالمحصله انه تستعمل تيبيكال فريمز متكرره بدلا من استعمال اكثر من نوع لتوفر قليلا بدايه، توفر في يعني الرو ماتيريال، ولكن لاحقا حترى انه هذه حتصير تايم كونسيومينج وكلفه بالتصنيع اكثر لاختلاف عمليه التصنيع بين الفريمين. فاذا هذا يعكس لك انه لماذا ليس بالضروره الليست ويت هو يعني الليست كوست. اضافه انه مؤشر اخر انه الانتيريور فريم صحيح انه ياتي عليه جرافيتي لود اللي هو الديد واللايف اكثر من الطرفي، ولكن يعني ابقوا كيب ان مايند انه الاكستيريور فريم ايضا يتعرض لقوى لود من الويند لود اعلى من الذي ياتي للانتيريور، لانه الويند لود عاده على الاطراف والاركان تكون اعلى واقوى من الانتيريور، فضلا عن الشيتنج والكفرنج يعني كلادنج اللي تجي على الاكستيريور فريم. هذا ايضا تip اخر. orient columns to maximize square connections. The design engineer should carefully orient W shapes or I sections columns to minimize skewed beam to column connections. Square connections where the beam frames perpendicular to the column, flange or web are significantly less expensive to detail and fabricate than skewed connections. By optimizing the column orientation, you can maximize the number of simple economical connections on a project. كما ترون في هذا الفيجر لدينا شكلين. الشكل على اليسار فيه framing column و 4 beams. كما ترون 3 من هذه البيمز connected to the column in skewed connection. skewed يعني مائلة. الكونكشن كما ترون البيمز تتصل مع هذا الكولوم بصورة مائلة، وهناك بيم واحد الكونكشن الأسفل يتصل بصورة يعني خلينا نقول مستقيمة عمودية سكوير كونكشن. طبعا هذه إذا وضعت المخطط أو تصميمك بهذه الطريقة هذه ستؤدي إلى يعني complicated connection. complicated من ناحية طبعا ربما على الورق أو بدون دخول بالتفاصيل ربما تراها أنه هناك لاين ممبر ومتصل مع الكولوم، ولكن حقيقة عندما تأتي إلى الديتيلينج وبالفابريكيشن هي المرحلة الأصعب تجد أن هذه مسألة صعبة جدا. يعني أصلا قبل الوصول إلى مرحلة الفابريكيشن المهندس المصمم عندما إذا لنقل أنه سبب ضعف الخبرة أو الاطلاع قام بتصميم الكونكشن بالصورة المبينة في هذا الشكل اللي على اليسار، عند إرسالها إلى الديتيلر اللي قلنا أنه يستخدم برنامج ما ديتيلينج ويسوي 3D موديل. الديتيلر عندما يقوم ب يعني عمل 3D عندما يصل هذه البيمز مع الكولوم سيرى أنه هناك هم يسموها مصطلحكم كلاشز. مصطلح الديتيلرز الديتيلرية يسموها كلاش، يعني البيم من يجي انت هنا ترى بالرسم مجرد خط، ولكن عندما ديتيلر ينقله الى ال 3D هذا سيكون عبارة عن بيم يرى من الأعلى فلنجة عريضة ربما عرضها 100 ملم 150 ملم 200 ملم أو أكثر. فهذا عندما يتصل مع الكولوم بويب وبفلنجز، هذا عندما يأتي البيم ويتصل سترى أنه الفلنجة تتعارض كلاش with the flanges أو with the web. هاي ستظهر جلية عند الديتيلر. هاي طبعا حتسوي لنا مشاكل أصلا، يعني بالديتيلر
سيقول لك انه عندي كلاشز مع هذه. تعال سوي لي حل للموضوع، اعطيني سوليوشن للموضوع. انت هذا ايش حتسوي؟ حتعيد النظر بالتصميم مالتك. هذه عادة النظر هي عبارة عن كله وقت، والوقت تايم زماني، هذا كله تأخير. بدلا من هذا الذي هسه تكلمنا، اذا رحنا انتقلنا للصورة على اليمين، نفس الكونكشن اللي هي عبارة عن كولوم، سوينا التصميم مالتها بحيث سوينا اورينتيشن للكولوم او للبيم بحيث 3 سكوير كونكشنز وواحده سكيود كونكشن، يعني 3 بس مجرد فرينا العمود او فرينا الجسور. شنو الاسهل عند المصمم؟ طبعا هو اكيد فرت العمود اسهل، بس هاي لازم بدون الاخلال بالتصميم، يعني stability والstrength. ترون انه بفره بسيطه صار عندنا 3 beams framed to the column in square connection، يعني عموديه عليه بصوره مستقيمه، بينما بقت واحده فقط single skewed connection. بسطنا الامور، يعني شوف شلون سهلنا الامور بمجرد فره بسيطه بالعمود. فهذا يجب ان يكون لماذا قلنا يعني خبره المهندس المصمم يجب ان ينظر ويفكر ويتطلع الامر. يا ايها الاخوه والاساتذه والاخوه والاخوات والابناء والبنات، ليس مجرد برنامج يعني ستراكشرال سوفت وير وتجي تسوي موديلنج وطلع لي الباس اخضر وانتهى الموضوع. النسبه ستريس ريشيو اقل من 1. الامور ترى يعني ابعد من هذا بكثير يا ايها يعني المهندسون، يا مهندسينا. ليس الامر بهذه البساطه. فالخبره العمليه من خلال سنوات الخبره والعمل والتصميم والاشراف في الموقع والنزول الى الورشه ومعرفه الاسهل والاصعب والافضل والمفضول وهكذا. فيجب ان نوسع مداركنا ونظرتنا الى الامور. نجي للتب الاخرى، column splice optimization. الاختيار الامثل للكولوم سبلايس. طبعا كلمه سبلايس هي تعبير عن الكونكشن مال اي منبر حديدي مع الاخر. يعني مثلا عاده تاتي الستيل سكشنز خاصه الكبيره، يعني لارج سايز، المقاطع الكبيره، تاتي باطوال يعني ستوك سايز من تستورد او تنتج باطوال 12 متر 12 مترز. هاي 12 مترز يعني ايضا هذه الستوك ماتيريال عاده 12 متر 12 مترز، لان هذا اصلا هو الستاندرد لينث اصلا للنقل، ترانسبورتيشن اون تريلرز عند النقل. وهناك استثناءات، وهي يعني ما تفضل الاستثناءات لبعض التريلرز اللي هي موديفايد تصل الى 15 متر. فكلمه سبلايس هي عباره عن كونكشن بين اجزاء السنجل سكشن. يعني عادة ربما بناية ارتفاعها أكثر من 12 متر، سنأتي بكولوم ربما طول 12 متر. أي إضافة حنجيب قطعة إضافية ونعمل معها كونكشن تطوال أو إضافة extending أو extension. الربط بين أجزاء المقطع الواحد سنجل سكشن او ربما بين مقاطع مختلفه هي بس على اتجاه واحد، يعني على نفس اللونجيتيودينال سكشن. عندما نربط بين يعني جزئين من مقطع واحد او جزئين من مقطعين مختلفين، هذه تسمى سبلايس. الكونكشن تسمى سبلايس. وربما الكونكشن تكون ويلدد او ربما بولتد، ربما بالبراغي او باللحم. فنقول the most common and preferred column splice height for steel buildings is the 2-story tier. However, a highly efficient approach is to begin the base of the frame with a 1-story tier before switching to 2-story tiers. Erection efficiency remains the same as using 2-story tiers throughout, but this allows for potential weight savings. عادة خاصة في الأبنية متعددة الطوابق يفضل انه اول مقطع يستعمل. انتم كما نعلم مهندسينا، عموم مهندسينا يعلمون انه الابنيه متعدده الطوابق
العمود عادة هو المنبر المور كريتيكال بالبناية، اللي هو اللودز كوميوليتيف اون ات، يعني الاحمال تتراكم من الاعلى الى الاسفل الى ان تصل الى الاسفل، الكولوم الاسفل اللي ينقلها الى الفوتنج الى الاساس. اخر كولوم، اقرب كولوم للاساس، هو طبعا الذي سيكون الهيفير heavily loaded. فعادة في الأبنية متعددة الطوابق نبدأ بالمقطع الأكبر للكولومز في الطوابق السفلى اللوست ستوري، ثم ننتقل إلى الطوابق الأعلى حيث اللود becomes lighter، ولذلك المقاطع تكون أقل. لكن المهندس المصمم يجب أن يجمع بين practicality and economy. فهنا نقول في الأبنية خاصة متعددة الطوابق الأفضل، يعني أو المتعارف عليه والأفضل عادة أن يستعمل أول طابقين قطعة واحدة. يعني عادة مثلا البناية ارتفاعها مثلا 30 متر 30 متر، نبدأ عادة، والأفضل طبعا هي أفضل من ناحية عمليا وأيضا من ناحية الكلفة. عمليا يعني نقول من ناحية يعني البرفورمانس للستركتشر، من ناحية الأداء الاستابيليتي للستركتشر، ومن ناحية العملية بالتنفيذ، ومن ناحية يعني الإركشن، ومن ناحية الكلفة الكوست. عادة يفضل أنه أول طابقين تكون قطعة واحدة. يعني عادة لنقل أنه الطابق ارتفاعه 3 متر أو 4 متر، أول طابقين لنقل يعني 4 و4 8 متر. فقدناك دكتور. لإكمال الأعمدة إلى الأعلى يجب أن نختار ليس بمستوى. نعم دكتور لو ترجع دكتور. مرة أخرى لموضوع الطابق الأول والطابق الثاني وشو راح تعالجها، نعم. لأنه أعتقد اختفى الصوت. تفضل. ماشي. نعم. صوتي مسموع دكتور؟ لا، نعم. نعم. عادة في الأبنية متعددة الطوابق يفضل أن يتم تنفيذ البناية، تركيبها في الموقع باستعمال قطعة واحدة لحد الطابق طابقين. يعني عندما مثلا عندنا الطابق الأول والثاني 4 متر ارتفاع الطابق ستوري هايت، أول قطعة مستمرة يعني continuous يكون ارتفاعها مثلا 4 زائد 4 8، بس احنا لا نختار 8 متر. لماذا؟ لأنه إذا استعملنا 8 متر سيكون الهايت مع مستوى الطابق. مستوى الطابق طبعا هذا حيصير في مستوى الطابق عندنا الفلور، الستيل فلور اللي هي بيمز والجويستس والبيرلنز اللي هي مال الطابق، والستيل ديك والكونكريتنج هناك. اذا هذا يتعارض ويا السبلايز، فلذلك نختار السبلايز ارتفاع طابقين زائد لنقل متر يكون مناسب. يعني يكون ارتفاع السبلايز لأول عمود قطعة واحدة ارتفاعها 9 متر، عندما يكون لدينا طابق مثلا الأرضي والأول بارتفاع 4 متر، ف4 زائد 4 8، ونضيف متر. لماذا؟ لكي عندما يتم تنفيذ الفلور ستيل فلور الطابق الأول والثاني يكون ارتفاع مناسب عن أرضية الطابق، لكي يسهل علينا عملية ربط السبلايز عندما تكون سواء لحام welded or bolted connection. هذا الأول
اول طابقين. فلتسهيل عمليه السبلايس نختار اول قطعه ارتفاعها 9 متر اذا كان عندنا، او ارتفاع اول طابقين زائد متر، ليسهل على الليبر في الموقع، العماله في الموقع، تركيب السبلايس اذا كانت بولتد. طبعا بولتد كونكشن فيها بليتس، كونكشن بليتس وبولتس. يعني احنا عاده اول طابقين قلنا انه من نفس السكشن، بعدها اللودز يعني كلما يعني ارتفعنا الى الاعلى اللودنج على الاعمده سوف تقل، فبعدها سيكون مقطع العمود سيكون طبعا اقل في التصميم. فنحن نوازن بين يعني اختيار مقطع العمود من ناحيه الاستابيليتي للمنشأ. يعني احنا عندما يكون مقطع العمود الاسفل اكبر طبعا من الاعلى، ثبات الاستابيليتي مال المنشأ واللاترال ديسبيسمنت للمنشأ طبعا تكون اقل، يعني مسيطر عليها اكثر. لانه عاده احنا متى يعني الكومفورتابيلتي بالنسبه للاوكيوبنتس للبنايه، يعني عاده الابنيه السكنيه متعدده الطوابق، يعني العامل الاهم اضافه بعد انه ساتسفاكشن للسترينث ريكوايرمنت، عندنا الكومفورتابيلتي للسكان. سكان البنايه يجب يعني انه يشعروا بالراحه من ناحيه السيرفيسابيلتي، يعني الحركه ما تكون الحركه ملحوظه بحيث يصير امر مزعج بالنسبه لهم. كيف يتم السيطره على هذه؟ بانه تكون اولا مقاطع الاعمده السفلى اكبر من العليا، ثانيا باختيار نوع الكونكشن مع الاساس، والنوع البريسنج يعني النظام الانشائي اللي يوفر، اللي يكثف يعني الحركه البنايه الجانبيه. eliminate column splices for economy. ايضا امر اخر يتعلق بالسبلايسز للكولومز. whenever possible eliminate column splices to save on labor and cost. The effort involved in making a single column splice is equivalent to the labor cost of approximately 250 kilograms of steel. Designers should eliminate a column splice if the resulting longer column shaft can still be practically shipped and erected on the job site. خلاصة هذه التip أنه قدر الإمكان قلل عدد السبلايسز في الكولوم المستخدم عندك. يعني ماذا؟ يعني السبلايس هي عبارة كما قلنا نوهنا قبل قليل، السبلايس هي عبارة عن كونكشن بين مقطعين من نفس الكولوم أو بين مقطعين مختلفين بس على نفس الخط، على نفس الاستقامة. الكونكشن ماذا تعني الكونكشن؟ الكونكشن تعني تقطيع في يعني في الورشة، تقطيع المقطع الحديدي، وعمل شامفرينج يعني شنفرة للمقطع الحديدي، وأيضا تثقيب إذا خاصة إذا كانت بولتد كونكشن. هذا كله سيتطلب تثقيب للمقاطع، وتثقيب ليس قليلا. يعني خاصة عندما نقوم بتصميم بولتد كونكشن يعني باستعمال البراغي وليس اللحام، سنحتاج إلى عمل ثقوب holes, punching holes in both ends، اللي يعني للجهتين من السبلايس حنحتاج إلى punching والسميكة، يعني thick jumbo shapes أو thick shapes أو plates. هذا يعني يتطلب يعني أولا جهدا في الورشة في الورك شوب، وأيضا في العمالة في الليبر كوست. هذا سينعكس على الكلفة، ولذلك كما ترون في التب هسه ذكرت
يقول الجهد the effort involved in making a single column splice، الجهد المبذول لعمل single column splice يعادل كلفة الكلفة مال ل 250 كيلوغرام من الستيل. فعمل تخيل يعني اذا تريد تسوي سبلايس كلفة العمالة لهذا السبلايس، الكلفة الكلية للعمالة تعادل كلفة كادر العمل ل 250 كيلوغرام، يعني ربع طن. يعني هذا ماذا يعني؟ من قلنا تايم از ماني، يعني simplicity تعني لي يعني more economy. يعني انت كل ما تستعمل سبلايسز اكثر بالعمود او بالبيم، هذا سيضيف كلفة اضافية لان حتعقد الوضع. بس قلنا لكن قلنا انه انت قدر الامكان اذا يعني المقطع بطول واحد، يعني كل ما استعمل طول المقطع قطعة واحدة قدر الامكان، ما لم يتعارض هذا مع شغلة النقل او الانشاء في الموقع. يعني ماذا؟ يعني كلما استعملت ستوك ماتيريال لينك، يعني استعملت مثلا كولوم بطول 12 متر على طوله بدون سبلايس، هذا يكون افضل ما لم هذا يتعارض مع النقل. يعني قلنا انه التراديشنال شيبنج لينك ترانسبورتيشن لينك هو 12 متر. التريلرز الشاحنات اللي تنقل عاده في الشارع اللي نراها في الشارع تنقل لحد طول 12 متر، وهناك اكسبشنز استثناءات ربما تكون يعني موديفايد تصير الى 18 متر، وهي لا تفضل واستثناءات. لكن طالما في النقل انه الطول اللي انت تسويه بالتصميم وما تستعمل سبلاي سبيد، طالما ممكن نقله ترانسبورتد او شيب تو سايت بدون مشاكل، وفي بالموقع الريكتر يعني الشركه او الكونتراكتر المنفذ للمنشأ طالما هو ما عنده مشكله بهذا الطول الكامل لنقل 12 متر بدون سبلايز، طالما ما عنده مشكله من ينفذه بالموقع، يعني ما مشكله شلون يركبه ويا المنشأ او شلون يدخله ضمن الفريم او اكو مشاكل يعني تعارض تسوي لك مشكله هذا استعمال هذا الطول. ما لم تكن هناك مشكله في هذا الطول فحاول تستعمل اطول طول ممكن بدون سبلايز، لان استعمال كل سبلايز اضافيه حيضيف كلفه اضافيه في الورشه وفي التركيب ايضا بالموقع، لانه بالموقع ايضا انت اضافه للورشه والتثقيب والشنفره واللحام بالموقع عندما اكو يعني كل ما اكو سبلايز اضافيه معناه بالتركيب مو سهله انه تجي تجيب الجزء العمود الجديد على القديم المنفذ او يعني الشيء اللاحق على السابق، وتجي لازم السنتره وليفل، ولازم تجيب البليتات كونكشنز بليتس وتضع البراغي حتى تجي ربما ما تجي مضبوطه ويا التثقيب وهكذا. هذا كله وقت حيستهلك وقت وجهد، وبالتالي كلفه اضافيه في العماله. limit beams per column face. حاول قدر الامكان when configuring the framing aim to design the system so that no more than one beam frames to any one side of the column. هذا كما ترون في هذه الصورة، حاول قدر الامكان في تصميمك ان تخلي بيم واحد فقط يجي يتصل بالكولوم من جهة واحدة، كل جهة يجي بيم واحد يتصل بالكولوم مو اكثر من بيم قدر الامكان. ليش؟ لماذا؟ لان هذا سيؤدي الى مشاكل بالكونكشن، بعمل الكونكشن. يعني انت كما ترى في هذه الصوره ربما ترى انه جاي منبر عدل وجاي هاي ويا ماي الخط وتلتقي وماكو مشكله والامور طيبه، لكن هذا كما قلت نوهت قبل قليل ضع في بالك كيب ان مايند انه هذا الخط هو عباره عن فلنجه بيم، ده ننظر من الاعلى، هذا عباره عن فلنجه ربما الويت مالتها العرض 100 ملم 150 ملم 200 ملم، حيجي يتصل بالفلنجه مال هذا الكولوم.
ويأتي البيم المائل الآخر معه. تخيل البيم الأول العمودي عرضه مثلا 150 ملم الفلنجة مالته، نحن ننظر من الأعلى، ويأتي الآخر البيم وأيضا عرضه 150 ويلتقن. كيف يعني how they will be connected to the column flange. عندما يعني تنظر بهذا المنظور خيالك شوية يصير أوسع، ترى أنه الأمر ما ممكن. كيف سيتم عمل الكونكشن هنا؟ فحاول مقدما، والوقاية خير من العلاج، أنه عندما بتصميمك يكون اتصال البيمز ويا الكولوم بواقع بيم واحد من كل جهة وليس أكثر من ذلك قدر الإمكان، لأن هذا حيعقد ويصعب ويعقد، وربما يعني يجعل من غير الممكن تنفيذ هذه في الموقع. Tip آخر: select column shape for connection type. When anticipating skewed beam connections, designers should favor circular pipe columns over square or rectangular HHS columns. طبعا ال HSS بعض مهندسينا يعرفوها وبعضهم قد لا ما يعرفوها. ال HSS هي مختصر ل Hollow Structural Section، مختصر HSS، الحرف الأول من Hollow Structural Sections. فالهولو Structural Sections sometimes المقاطع المربعة يسموها Square Hollow Sections SHS، والمستطيلة RHS Rectangular Hollow Sections، وهناك CHS اللي هي Circular Hollow Sections. يعني ربما هاي للفائدة تمر عليكم هيك مصطلحات. فالاسم العام Hollow Structural Sections HSS. يقول لك عند اختيار، عندما تكون هناك connection بين column وبيمز، ويفضل أن يستعمل الكولوم دائري circular sections، لأن هذا يجعل من الكونكشنز، الربط مال الكونكشنز والعمل مالتها أسهل. كما ترون هذا على جهة اليسار، هذا circular column hollow structural section تتصل به 3 beams. انظر هنا الربط يكون عن طريق single shear plate. هذه single shear plate تتصل ويتصل بها هذا البيمز بشكل سموث، ناعم وشكل سهل، وما لا توجد فيه no problem. عندما تأتي على الشكل على اليمين، عندما يكون الكولوم مربع أو مستطيل، يعني square hollow section أو rectangular hollow sections، وهناك skewed connection في البيمز يعني محكومين بهذا الربط، يعني we cannot change the orientation of the beams connected to the columns. الربط هنا يكون يعني أعقد وأصعب، وربما يكون كلاش بين الكولوم والبيم كما ترون. فاختيار السيركولار كولوم والعمل الكونكشن يكون سهل في الفابريكيشن وسهل في الإركشن في الموقع. فيفضل السيركولار سكشن في الكولومز على الريكتانجولار سكشنز. تيب آخر: standardize base plate details for significant gains in construction efficiency. Make your column base details repetitive across the entire project using repetitive anchor rod and base plate details significantly reduces the possibility of foundation errors. قدر الإمكان حاول توحيد الديتيلز للبيس بليتس. كما قلنا قبل قليل مثال على الستيل شيب، قلنا انه في انتيريور فريم واكستيريور فريم. ربما تكون اللودز اون فريمز more hair less hair، يعني ربما تكون الأحمال أعلى على فريم معين وأقل على آخر، وبالتالي تكون الرياكشنز على الكولوم بيس هنا أكثر وهنا أقل.
وعاده في يعني الفريمز ستيل شيز عاده البريست بيز تكون طبعا الرياكشنز عليها اعلى، لانه الرياكشن على بالنسبه للبريسنج يضاف على الرياكشن مال الجرافيتي ديد واللايت لود. ف مع هذا وجود هذا يجب انه قدر الامكان مع مراعاه البراكتيكال ايشوز ويا الايكونومي انه نوحد قدر الامكان الديتيلز مال البيس بليت من ناحيه الابعاد دايمنشنز والثيكنس او الانكر رود يعني diameters. دكتور تسمعوني؟ نسمعك. نعم. فقدر الامكان نوحد الديتيلز مال البيس بليتس، لان هذا يسهل العمل اولا في الورشه، لان تكرار تفاصيل البيس بليت هذا يسهل العمل في الورشه لانه شغل متكرر تيبيكال. هاي اولا. ثانيا في الموقع تدرون يعني هناك عماله في الموقع، الليبر العمال في الموقع قد يعني لا يعني قد الامر يصير بي ارباك او كونفيوجن بالنسبه لهم، ربما اكو بعض الابعاد اكثر قليلا من الاخرى، او اقطار بعض الانكر رودز تختلف عن الاخرى بفرق بسيط، بس هذا في الموقع ربما العمال ما يدققون بالموضوع. يعني تدري كل واحد يعني حسب خلفيته ربما يعني لا يراعي الامانه في الموضوع، يعني يقول ما لا يفرق عن هذا عن ذاك، او لا يدقق بالنظر، او يعني يعتقد ان هذا مزعج بالنسبه له، فربما يستعمل يعني بيس بليت مكان اخرى او انكر رود مكان اخر. فكلما يعني وحدنا الديتيلز مال البيس بليت والانكر رودز كلما افضل من ناحيه التصميم وتصنيع ومن ناحيه التنفيذ بالموقع، مع الموازنه بموضوع يعني عمليه هذا الامر والاقتصاديه من ناحيه التايم والكوست. تip اخر connection design is cost control. كما نوهنا في البدايه design engineers must spend focus time on connection design because this is where the majority of the project costs are determined, while structural steel material accounts for approximately 30% of the cost. كلما يعني المهندس كان أكثر اطلاعا وقراءة وخبرة وممارسة لتصميم الكونكشن واختارها more simple not complicated، هذا سيؤدي ينعكس على الكلفة. ينعكس أولا من ناحية الفابريكيشن ستيج والإركشن ستيج. الفابريكيشن هذا يؤدي إلى وقت كلما كانت الكونكشن تفاصيلها more simple، هذا سيؤدي أنه بالورشة عملية تصنيعها more simple and typical، كل ما كانت typical قدر الإمكان ومور simple. وأيضا بالموقع كل ما كانت يعني more simple connection التنفيذ بالموقع يكون أسهل. لماذا؟ لأنه كل ما الكونكشن معقدة بها more plates ومور كوبس و يعني مور هولز يعني بولت هولز وبولتس يعني براغي، كل ما كانت معقده اكثر هذا كله تايم كونسيومينج بالورشه وبالموقع. لان ايضا بالموقع بسبب الانحرافات يعني الديفيشنز يعني قد تكون بالاعمال المدنيه بتنفيذ الاسس بتنفيذ الاعمده بتنفيذ الجسور، ستكون هناك ديفيشن من يعني اكو ديفيشنز باعمال التنفيذ. فبالكونكشن عندما ياتي خلينا نقول كونكشن عمود مع جسر، الكونكشنز بليتس او اند بليتس او شير بليتس ربما يعني لا الكولوم مع البيم، يعني اولا صعوبه يعني الانحرافات التي تاتي يضاف لها صعوبه
الربط بين الكولوم والبيم، يعني صعوبة انه ياتي هذا الثقب مع ثقب البيم مع ثقب الكولوم او البليت مال الكولوم، وصعوبة وضع البولتس في الهولز والتايتنينج وهكذا. هذه كلها تضيف وقت ومشاكل بالموقع وتأخير وتايمز ماني مثل ما قلنا. فكل ما سهلت، كل ما كانت الكونكشن مور سمبل نوت كومبلكس، كل ما هذا ادى الى اقتصاد بالكلفه والوقت. Design connections for actual forces. To significantly reduce the cost of connections, the design should be based on the actual forces and reactions present in the member, not on the full theoretical shear strength of the member itself. طبعا كما قلنا في البداية، احتمالات من يقوم بعمل التصميم، هناك احتمال أن الكونسلتنت مال الكلاينت هو الذي يقوم بكل عمل التصميم من بداية من الممبرز والكونكشنز، أو ربما هو يقوم بتصميم الممبرز والكونكشنز على الستيل مانيفاكتشرر، أو الستيل مانيفاكتشرر الشركة المصنعة الكونتراكتر هو الذي يقوم بكل عمل التصميم لكل الممبرز وكل الكونكشنز. في أحيان معينة طبعا يفترض انه المهندس المصمم ذو الخبره experience design engineer ان يصمم كل الكونكشنز based on real reactions او real forces في الكونكشن. يعني احنا كما نعرف او يعرف الكثير منا، هناك مثلا shear connections، وهناك moment connections، وهناك semi rigid connections. يعني هناك كونكشن تنقل فقط القوى القص الشير، وهناك كونكشنز وسط يعني تنقل مومنت إضافة للشير، مومنت وشير واكسيال فورسز. وهناك بين intermediate اللي هي سيمي ريجيد، تسمى سيمي ريجيد كونكشنز. طبعا المهندس المصمم بعد يعني التحليل، القيام بالتحليل سواء manually or by using software, structural software, analysis results حتى نتائج التحليل ستعطي member end forces او reactions على الممبرز. هذه الرياكشنز يجب ان هي تستعمل عند تصميم الكونكشن. ربما سيقول البعض وما الذي اصلا يستخدم يعني غير هذا. هناك في بعض المشاريع يتم ارسال يعني تصميم للمنشأ فقط المقاطع الرئيسيه دون تصميم الكونكشن. هذا موجود يعني متداول. فالكلاينت او الكونسلتنت مال الكلاينت يضع يعني نوت انه الكونتراكتور او ستيل مانيفاكتشرر to design connections based on full capacity of steel members. يعني ماذا يعني هذا؟ الكلاينت يعني رب العمل والاستشاري مالته عندما تكون هناك مخططات او منشأ معقد او لضيق الوقت، قام بعمل التصميم للمنشأ، يعني استخراج المين سكشنز للمنشأ، يعني columns, beams, joists, purlins, girts وهكذا، بدون تصميم الكونكشن. فيرسل المخططات الديزاين دراوينجز الى الستيل مانيفاكتشرر، الى الشركه المصنعه، ويضع ملاحظه نوت يقول فيها انه المصنع او الكونتراكتور تو بريبير ديزاين، يقوم المصنع او المقاول بتصميم الكونكشنز اعتمادا على السعه القصوى للستيل ممبرز. يعني شنو؟ يعني على مود لا يدخل بتفاصيل ويصير يعني خلينا نقول وقت، هذا الامر يستغرق وقت. الاستشاري مال رب العمل يقول خلي المقاول يصمم الكونكشن باخذ بالاعتبار اكبر تحمل للمنبر. يعني مثلا عندنا كونكشن بين بيم وكولوم،
هذه الاستشاري مال رب العمل ما مسويها، يجي المقاول او الستيل مانيفاكتشر يصممها. شنو المرجع مالته الريفرنس بالتصميم؟ الملاحظه مال الاستشاري رب العمل ايش قال له؟ قال له صمم على اقصى تحمل للمقطع. شلون نفسرها؟ كيف نفسرها؟ نفسرها بان ناتي مثلا الكولوم او البيم. ناتي الى الكولوم، طبعا الكولوم بيم لنقل انه ريجيد كونكشن، يعني فيها مومنت وشير واكسيال. ناتي الى ما هو التحمل الاعلى لهذا المقطع للكولوم. مثلا كولوم HEA 300. المصمم واذهب الى جداول المقاطع سكشن بروبرتيز الجاهزه، يعني اللي في الجداول المقاطع سكشن بروبرتيز، يستخرج البروبرتيز سكشن ديزاين بروبرتيز للمقطع HEA 300. يذهب الى الاي المومنت اوف انرشيا سكشن مودولس، ويعكس هذا على المعادله تحمل المقطع الكولوم من ناحيه الفلكتشرال كاباسيتي، اللي هي عاده يعني كمعادله اساسيه المومنت كاباسيتي للسكشن يساوي سكشن مودولس في الالاوبل بيندنج ستريس للحديد، اللي ماده الحديد للمقطع. فيستخرج المومنت كاباسيتي بضرب السكشن مودولس اللي يستخرجه من الجداول، يضربه في اللابل بيندنج ستريس في الحديد المستخدم اللي يجده من المعادلات الموجوده في الAISC او غيره من المواصفات. حيستخرج مقدار يعني الماجنتيود اوف فلكتشرال كاباسيتي للمقطع. هاي الفلكتشرال كاباسيتي حيعكسها على الكونكشن، يعني العمود يتحمل كذا مومنت، هذا المومنت هو اللي على اساسه حيصمم الكونكشن ويستخرج مثلا سمك بليت اند بليت مثلا اذا هي ريجيد كونكشن، و نمبر اوف فولتس و diameter and number and grade of volts. هاي باختصار معنى استعمال الفول كاباسيتي اوف سكشن في ديزاين اوف كونكشن. وهذا طبعا ايضا ينعكس على البيم. البيم هم يستخرج الفول كاباسيتي مالته بالفلكتشر وبالاكسيال، ويعكس على يعني يستخرج تحمله ويحول الى مومنت. والمومنت طبعا في جانب حيكون طبعا تنشن، وفي ناحيه كومبريشن بالكونكشن. التنشن والكومبريشن هذا يضاف الى ربما هناك اكسيال لود، ربما تنشن وكومبريشن ايضا على المنبر، فهذا يضاف مره بشكل كومبريشن ويضاف مره بشكل تنشن على المومنت الاصلي في المنبر، وتصمم الكونكشن على اساسه. فهذا طبعا هذه الحاله اللي يعني الكلاينت الكونسلتنت مال الكلاينت قال النوت خلي يصممها على الفول كاباسيتي، هذه ستؤدي الى انتاج او تصنيع كونكشنز غير اقتصاديه ابدا، لانه دا يتبع الفول كاباسيتي مال هاي، واللي احنا المفروض جواها يعني much less under this value. لذلك المهندس المصمم يجب ان يستعمل القيم الحقيقيه للفورسز اللي ناتجه من الاناليسز ريزولتس لتصميم الكونكشن. هذا اللي المقصود من التip هذه. Allow one-sided connections to reduce complexity and cost. Designers should permit the use of one-sided connections, specifically single angle and single plate connections. These connections are often more economical to fabricate than double-sided alternatives. ما المقصود من هذا؟ ربما هناك تصور لدى كثير من مهندسينا أنه يعني ربما يرى
حسب اطلاعه وحسب يعني قدر تعلق الامر يعني خروجه للمواقع وتنفيذه. عاده الربط بين مثلا خاصه الشير كونكشنز، يعني الكونكشنز اللي بيها مو مومنت كونكشن، مو يعني محكم ربط محكم مومنت كونكشن، تسمى شير كونكشنز اللي عليها فيرتيكال لود بس رياكشن بالنهايه. عاده غالبا مثلا اذا ربطنا بيم connected to column، سواء مثلا connected to column flange، عاده الويب العائد للبيم يربط مع الفلنج مال الكولوم، يربط بدبل انجل. عاده غالبا يربط بدبل انجل، تيجي تربط بين الويب مال البيم ويا الفلنج مال الكولوم. طبعا هذا الغالب المشهود والمرى في المواقع، لكن ليس يعني ليس من غير يعني ليس من الغريب انه نصمم single sided connection. ماذا يعني؟ يعني ممكن ان تصمم بيم يتصل مع كولوم، بيم عن طريق الويب بسنجل انجل من جهه واحده، او سنجل شير بليت من جهه واحده. يعني ليس شرطا ان تستعمل دبل انجل او كليت انجل كما يسمى البعض، كليت دبل كليت انجل تربط بين البيم والكولوم فلنج. ليس شرطا ان تستعمل دبل انجل، ممكن استعمال سنجل انجل او سنجل شير بليت، لكن على ان تكون هذه تفي بالتصميم. يعني احنا تجاوزنا مرحله انه التصميم، يعني تصميمك عندما تستعمل سنجل انجل للربط كونكشن، هاي الشير كونكشن او غيرها، يجب ان تفي بمتطلبات التصميم. يعني هاي السنجل انجل مثلا مربوطه بولتد ويا الويب وبولتد ويا الفلنج مال كولوم، عدد البراغي number of volts and grades and diameters، و طول length of angle and thickness of angle satisfy strength requirement. يعني تفي بالتصميم. بس لكن الكثير قد تعودوا استخدام دبل انجل او دبل شير بليت، سنجل شير بليت، لكن لا مشكله في استخدام سنجل انجل او سنجل شير بليت للكونكشنز، خاصه الشير كونكشنز، مع مراعاه كما في التب الفقره الثانيه always refer to the AISCT construction manual for the precise limitations and design procedures governing single plate and single angle connections. هناك limitations يضعها ال AISC manual لاستخدام هذه السنجل شير بليت او سنجل انجل، فلازم ان تراعيها وتكون مطلع عليها قبل استخدامها، ولا تستخدمها بدون اطلاع على هذه، لتكون في الجانب الامين من التصميم. Delegating connection design، كما قلنا نحاول قدر الامكان انه نوكل امر تصميم الكونكشنز الى الفابريكيترز. لماذا؟ لان الفابريكيترز هم اعرف بالشيء السهل بالنسبه لهم من ناحيه التصنيع والتنفيذ. فكل ما احنا تناقشنا وياهم قبل التصميم وشفنا شنو السهل والصعب بالنسبه لهم، احنا حنكون نسهل العمل ونسهل الشغل بالورشه انا اعتقد شويه راح اسرع لانه ما نريد احنا نطول على حضراتكم. Welding tips for economy. Optimize weld size and type to ensure economical welding, ensure access. دائما المصمم لازم يعني ياخذ بالحسبان
انه وجود مجال يعني لعمل اللحام. يعني في الورشه عندما تقوم بوضع تصميم يجب ان تضع في بالك انه انت من سيقوم بعمليه اللحام. هل هناك مجال للحام انه تدخل يدك مع عده اللحام للحام المقطع الفلاني او البليت الفلانيه او الكونكشن الفلاني؟ هاي كله هاي جدا مهم، فيجب الاخذ بالاعتبار هذا. limit fillet size and keep it below 5/16 or 8 ملم. حاول قدر الامكان انه تخلي لحامك بسمك يعني السايز مالته 8 ملم او اقل. لماذا؟ لانه ال 8 ملم ممكن لحامها بباص واحد للحام. يعني هذا معروف الباص عند اللحامين، عند الويلدر عندما يقوم باللحام يقوم بعمل يعني مره واحده جره واحده ليده يلحم، ممكن يلحم لحد 8 ملم. عندما يزيد اللحام عن هذا السمك يجب ان يكون اكثر من مره واحده اللحام، وهذا طبعا يتطلب يعني فحص وانسبكشن وكواليتي كنترول اكثر مما يزيد من التكاليف. تفضل ايضا بريفير فيلت ويلد. الفيلت ويلد هي عباره عن اللحام المثلث. يعني عندما تاتي ببليت تضعها على بليت بشكل عمودي، الزاويه التي بينهما عندما نقوم باللحام يكون اللحام بشكل مثلث. هذا هو الفيلت ويلد، وهذا اسهل انواع الفيلت. يعني ممكن هذا يسهل لنا ويقلل لنا من الكلفه بخلاف الانواع الاخرى. ايضا ممكن استعمال الانترميتنت ويلدز اللي هو اللحام المقطع، اللي هو اللحام المقطع او بعض اللحامين يعني الويلدرز يسموه خياط. يعني اللحام المقطع ممكن استخدامه في حالات معينه التي يسمح بها التصميم. ممكن لحام مقطع وليس على طول المنبر بما يسمح به التصميم، ولكن في حالات خاصة اللي في حالات الفتيك اللي هي حالات الكلل للمنشآت اللي عليها أحمال لودينج واللودينج، خاصة اللي بها كرينات جسرية، هذه ما يفضل أنه يكون لحام مقطع وإنما لحام continuous welding. avoid overhead. أكو أنواع اللحام، أكو لحام يصير يعني بالنظر إلى الأعلى. يعني تخيل نفسك تنظر إلى الأعلى وتلحم بشكل عمودي بالأعلى، هذا لا يفضل. لماذا؟ لأنه صعب بسبب يعني الجرافيتي. تحاول دائما مادة اللحام اللي تكون مصفورة، الجرافيتي تحاول الجاذبية تنزلها إلى الأسفل، فاللحام صعب تنفيذه إلا لأصحاب الخبرة، وأيضا حتى بالسيطرة النوعية يكون أكثر إزعاجا. بالنسبة للأوبتيمال بوزيشنز كما نرى في هذه أو وضعيات اللحام باختصار، هناك 4 وضعيات لحام أساسية. أكو الفلات بوزيشن اللي هو تشوفوه على أول واحد على اليسار، 1F و1G. الفلات من اسمه يعني المستوي، أنه الشخص الويلدر يكون وضع مرتاح وبصورة أفقية هو ينظر إلى الأسفل ويقوم بعملية اللحام، وهي أسهل وضعيات اللحام، ولكنها طبعا تعطي فيها حالات معينة تعطي سمك قليل، وهذا يعني يعطي سترينث أقل للحام. الوضعية الثانية هي الهوريزونتال اللي هي 2F و2G بالطريقة التي ترونها. هذه أيضا وضعية مريحة اللي يعني كما ترونها، هاي أيضا وضعية مريحة وتفضل. الوضعية الأخرى هي الفيرتيكال اللي هو هذا يعني يفضل تجنبه، ولكن إلا في حالات اضطرارية خاصة في الموقع. احنا قلنا يجب أن يكون أعمال اللحام أكثرها قدر الإمكان في الورشة لوجود سيطرة نوعية، ولكن عند الاضطراب في الموقع هذا هو الفيرتيكال بوزيشن. نحاول نقلل قدر الامكان يعني نضطر له. والاوفر هيد اللي تكلمت عليه الان نحاول الى اضيق نطاق يعني الا اذا اضطررنا اليه في 4F و4G، لانه هذا يعني الا لذوي الخبره اللي هم يستطيعون تنفيذه، وايضا يكون بالسيطره النوعيه اكثر ازعاجا. Bolting tips for efficiency.
نحاول قدر الامكان ايضا بالنسبه للاستعمال البراغي ensure accessibility. ماذا يعني هذا؟ كما قلنا في اللحام، يجب انه عند التصميم تتخيل انك انت في الموقع ستقوم بشد البراغي تايتنينج. هل ستستطيع انه تدخل يدك في المكان الفلاني في الكونكشن لتضع الصاموله النت والواشر هناك وتستخدم الرنش للتايتنينج مال لشد البرغي؟ هل هناك مجال لهذا؟ هذا يجب ان تضع بالاعتبار عندما يعني تصمم. Standardize material, limit the number of bolts, grades and sizes used on project. دائما حاول توحد اقطار البراغي ونوعيات الجريدز. يعني نبسطها، ممكن نحن في يعني حسب المواصفات الاوروبيه هناك او العالميه هناك جريد 8.8 و 10.9، هاي الستراكشرال بولتس المعروفه اللي تراديشنالي تستعمل، او بالامريكي اي 325 واي 490. هاي حاول انه بالتصميم مالتك تستعمل توحد البراغي قدر الامكان وتوحد اقطارها قدر الامكان. لماذا؟ لانه بالموقع ربما هاي ستعمل ارتباك لدى العمال والفورمنز، لانه ربما يستعمل احد البراغي بدل الاخر لما اشتبه عليه، يعني قطر 20 قريب من 24 او 20 قريب من 16، ربما هذا يسوي مشكله بالتقدير يعني بالاختيار، او ما ركز عليه القطر واستعمل واحد بدل الاخر، هاي يسوي لنا مشكله. فقدر الامكان حاول توحد اقطار البراغي ونوعياتها، يعني قطر مثلا 8.8 جريد 8.8 قطر 20 وحدها على الكل، ما لم يتطلب ذلك، يعني ما لم الكونكشن تتطلب غير شيء، يعني تستعمل اقطار اكبر وجريد اكبر وتميز يعني تميز بشيء معين. ايضا امر اخر، استعمل البراغي الشائعه الاستخدام. يعني في سوقنا جريد 8.8 هو الشائع، ثم 10.9 هاي طبعا الاعلى بالجريد، فهذا احاول كانت قاعده استعملها لان هي الافيلابيلتي باللوكال ماركت كما نوهنا في البدايه. هناك نوعين يعني الاشهر من الكونكشن تايبس عالميا في عالم الحديد، هي البيرنج تايبس والشير سليب كريتيكال تايب. البيرنج تايب اللي هي تنقل اللود من جزء الى اخر عن طريق البيرنج اون بولت هولز، يعني البراغي من تربط بين البولت هولز وتتحرك هذه البليت او هذا الجزء عن هذا الجزء، ينقل الحمل بالبيرنج بتماس البراغي مع البولت هولز. بينما بالفريكشن تايب اللي هو يسمى سليب كريتيكال تايب يتم شد البرغي بقوه اكبر، وحسب المواصفات اللي تنص عليها الاي اس سي او غيره بقوه اكثر من العادي، بحيث عندما تنتقل القوه من منبر الى اخر او من بليت الى اخرى تنتقل عن طريق الاحتكاك وليس عن طريق البيرنج كما سبق بالبيرنج تايب. طبعا هنا اكو مصطلح اسمه سناك تايتنج جوينت اللي مهم يطلع عليه مهندسينا. سناك تايتنج جوينتس هي الجوينتس اللي يتم شد البراغي بها بالسبانر اللي الرنش تورك رنش او الرنش اللي بقوه العامل الحديد اقوى شيء يعني يستطيعه. يعني عامل الحديد بالموقع يستعمل الرنش او السبانر التقليديه اليدويه مانوال سبانر او الرنش، يستعملها اقوى شيء يعني يشده بايده. هذه الحاله تسمى سناك تايتن، اللي هي معظم الستيل ستراكشر في العالم هذه تفي بالغرض بالنسبه له. بس شو متى نستعمل سليب كريتيكال كونكشنز او فريكشن كونكشن؟ عندما تكون عندنا يعني منشآت فيها حركه او فايبريشن، مثلا المكائن اللي منشآت فيها مكائن فيها فايبريشن، او الكرينات الجسريه اللي يعني المتحركه او اللودنج وهكذا.
هذا نفسه. طبعا كلما وحدنا اقطار البراغي وقلنا هذه راح يقلل السيطره النوعيه وبالتالي يقلل الكلفه والمشاكل في الموقع. ايضا عندما نوحد اقطار، يعني الاقطار الفتحات للبراغي بالورشه لن يعمل ارباك لهم، والمعدات والماشينري ستوحد، لانه تغيير الاقطار هذا كله يتطلب تغيير الدريلينج والبانشنج ماشين، فهاي كلها تعقد الامور وتايم كونسيومينج وكوست. هناك يعني على السريع الشيء يسمى سلوتد هول، SSL شورت سلوتد هول ولونج سلوتد هول. هذه تستعمل، يفضل استعمالها في المنشآت لاغراض يعني الريكشن تولرنسز في الموقع. كما نعلم يعني ماكو شيء مثالي الا اللي الله سبحانه وتعالى خلق، الكمال لله. فعندما تكون ديفيشن بالموقع يتم استخدام بولت هولز فيها استطاله اللي يسموها سلوتد هول. اكو شورت سلوتد هول ولونج سلوتد هول، اوفر سايز هول. هذه السلوتد هول تستعمل في الاند كونكشنز، خاصه مال الشير كونكشنز، لتجاوز التولرنسز او الديفيشنز بالموقع. يعني عندما نريد ان نربط كونكشن اند كونكشن شير كونكشن بين كولوم وبيم، قد البراغي ما ياتي الهول مطابقا للهول الاخر، لكن عندما يتم عمل سلوتد هول يعني فتحه فيها استطاله قليله، شورت سلوتد هول مسبقه، عندما ياتي حتى لو كان هناك انحراف في موقع الكولوم تجاه البيم، ممكن هذه ان تاتي وممكن ان يتم شد البراغي. فهذه تستعمل لهذه الاغراض، وفي احيان تستعمل ل يعني الشغلات الناتجه عن الحراره، يعني تمدد بدرجات الحراره. اختيار البرايسنج تايب. طبعا البرايسنج تايبس، البرايسنج في المنشآت عاده تبدا من الرودز، سنجل رود يعني راوند رود او سكوير رود، ثم سنجل انجل، ثم دبل انجل، وممكن دبل شانل، وتوصل في المنشآت الهيفي يعني ستراكشرز تصل الى الهولو ستراكشرال سكشنز، و ايضا الى الاتش سكشنز. يعني عاده السنجل انجلز والرودز وحتى دبل انجلز هذه غالبا تستعمل في مبدا التنشن اونلي. يعني ماذا يعني؟ يعني سقيفه معينه، الشيد ستيل شيد، عندما تاتي الرياح من اليمين الى اليسار او في وجه البنايه، البرايسنج عندما يكون مكون من انجل او دبل انجل او رود ستيل رود، الرياح عندما تاتي من جانب الرود الاول اللي ياتي من اليمين الى اليسار سيحصل فيه كومبريشن فلا يعمل طبعا، لان هو رود سلندر يعني إليمنت، بينما الثاني سيكون يعني يظهر فيه تنشن فيعمل. فعاده هذا المبدا مبدا التنشن اونلي ابلكيشنز، هذا هو اللي تتبعه البرايسنج اللي يستعمل بها السنجل انجلز والرودز. اما البقيه الهولو سكشنز والاتش سكشنز فتستعمل في المنشآت الثقيله اللي غالبا المتطلبات الكونسلتنت يعني تعمل على مبدا التنشن والكمبريشن وليس التنشن اونلي. هذه طبعا اشكال عامه للبرايسنج المستعمله في المنشآت. بس اكون انوه لملاحظه معينه انه قدر الامكان الزوايا البريسنج عندما تتصل بين الممبرز تتراوح، يعني حافظ عليها بين 35 ديجري الى 55 ديجري. لماذا؟ اولا هذا لكي يسهل عمل الكونكشن بين الممبرز. كما نوهت بالبدايه، عندما يكون اتصال الممبر مثلا الكولوم مع البيم بسكيود وزاويه معينه، صعوبه عمل الكونكشن في منطقه الربط
سواء بالديتيلينج او بالفابريكيشن او بالإركشن. فحاول انه قدر الامكان الميلان بالزوايا عند الاتصال بين 35 الى 55 درجه. وهذه كما ترون في الشريحه انواع البريسنج بما يناسب المعماري، لانه في احيان معينه هناك باب او شباك يعني ويندو او دور ممكن تحتوي داخل نوع البريسنج المناسب. تيب اخر ماكسمايز بانل سايز فور ايكونومي. كما ترون هذا الرسمين على اليسار بنستعمل به عدد اكثر من البيمز نسبة على اليمين اللي عدد اكثر من البيمز اللي كما نرى على الهاي. اولا هذا من ناحية الكوست يكون اكثر لانه مور ستيل بيسز، عدد يعني ستيل ممبرز اكثر. اولا غالبا حيكون اكثر وزنا من على اليمين. فاولا عدد اكثر من الممبر ستيل بيسز، كونكشنز اكثر، وعدد نقلات للكرين كرين الرفع عند الركشن حيكون اكثر، فبالتالي تكون الكلفه اكثر. بينما اللي على اليمين حيكون عدد فيور ستيل بيسز، وبالتالي غالبا يكون الوزن اقل، وعدد نقلات الكرين الذي يستعمل الرافعه التي تستعمل عند يعني بالتركيب الاجزاء الحديديه تكون نقلاتها اكثر، وبالتالي كلفه اقل. وايضا السلاب حيكون سمكه اكثر بالنسبه اذا كان البانل كبير، وهذا يؤدي الى انه عندما يعمل السلاب الحديد والكونكريت الكومبوزيت اكشن يكون اكثر قوه، يعني more stiffness than the one on the left. استخدام الممبرز لتحمل التورشن افضل اختيار هو للكلوزد سكشنز اللي هي هولو ستراكشرال سكشنز مقارنه بالدبليو الاي او الدبليو سكشنز. فالهولو سكشنز تكون اكثر كثيرا في مقاومه التورشن من الاتش او الاي سكشنز ما لم يتم اسناد فلنجات الدبليو او الاي سكشن. بالخلاصة these design tips are offered in the hope that they are useful to both designers and يعني هذه طبعا غيضا من فيض tips كثيرة من خلال يعني فضل رب العالمين خبرتنا في عمل التصاميم والاستشارات والتصنيع والتنفيذ والإشراف في الموقع. ويعني نتمنى أنه تكون مفيدة، والهدف من تقديم هذا هو الوصول إلى منشأ حديدي أكثر اقتصادية وأسهل في التنفيذ. و يعني يجب أن نضع في بالنا أن هناك تبذل جهود كثيرة ومستمرة في تحسين موضوع الكونستركتابيلتي وبراكتيكاليتي في مجال الستيل اندستري. للفائدة لمهندسينا أعرض لكم هذا اللي هو ال AISC Steel Solution Center اللي هو تجدونه على موقع الستيل ال AISC على الإنترنت. هناك من ضمن الفقرات الموجودة في الموقع هو Steel Solution Center، وهو يتضمن كنز من المعلومات. يعني تستطيع من خلال هذا الستيل سولوشن سنتر أي سؤال يطرأ على بالك في مجال التصميم أو الكونسبت مال أصلا المشروع ممكن ترسله لهم، وهم يعني يرسلوا لك الجواب بأسرع وقت، ربما يوم أو يومين، وفي كل تفاصيل مشروعك بدءا من التصميم إلى التصنيع إلى التنفيذ أو فكرة المشروع. فهذا الستيل سولوشن سنتر يعتبر كنز ممكن الاستفادة منه بالنسبة لمهندسينا اللي عنده أي مشكلة ممكن يدخل. وفي أيضا مكتبة للستيل سولوشن سنتر، عندما تدخل عليه قبل أن يعني يوجهك إلى إرسال السؤال اللي في بالك، يوجهك إلى الفاكس اللي هي frequently asked questions، فقرة عنده اللي هي عبارة عن مكتبة
لكل الأسئلة السابقة اللي أرسلت إلى الستيل سوليوشن سنتر عن مواضيع تخص الحديد والتصميم والتصنيع والتنفيذ. ممكن تجد ضالتك أو سؤالك قد سأله أحد قبلك فتجد الجواب جاهز، وفإن لم تجد ممكن ترسلهم على الإيميل يعني الخاص بهم. وبهذا يعني وصلنا إلى نهاية هذا، وأتمنى إن شاء الله أنه يكون الشرح واضح ووافي، وأعتذر عن شكرا أستاذ الدكتور نبيل. المحاضرة كانت شيء بالنسبة لي شيقة، أتمنى أن تكون شيقة أيضا بالنسبة للآخرين. إذا أكو أي سؤال نقدر ناخذه على السريع. دكتور نبيل فقدنا الاتصال بك. زينب. السلام عليكم دكتور. عليكم السلام، أهلا وسهلا. بس لحظة الله يسلمك، تسلمين. الله يبارك فيك. بس لحظة لأنه فقدنا اتصال مع دكتور نبيل حتى يسمع سؤالك. دكتور نبيل. فقدنا الاتصال به بشكل كامل. أخاف بياخذ ريست. لا ما عندنا صراحة. نحن يعني مخططين أنه المحاضرة تكون مستمرة بشكل موحد يعني إلى النهاية. بس أعتقد أنه يمكن عنده مشكلة بالإنترنت، لأنه لاحظت أكثر من مرة صار هاكينج يعني بالكونكشن. فيمكن ممكن تكتبين سؤالك ونحن نرفع عليها إن شاء الله. أنا حقيقة كان عندي إطلاع على محاضرة شيقة اللي أعطاها. حقيقة يعني محاضرة كلش مهمة بالنسبة لطلبتي، ولو كنت أعرف أنه هيك مستوى المحاضرة لحضرتهم. فمن خلال هذا التطبيق ممكن أدعوكم لإعطاء محاضرة لطلبتنا. حقيقة هذه المادة والريفرنس أنا أعتمدها في تدريس المادة قبل سنتين. حاليا أدرس غير مادة، يعني كلش كانت بالنسبة لي شيقة ومفيدة، وتعطي معلومات مهمة للطالب سواء كان أنه طالب أو بعد التخرج في التنفيذ واستخدام مقاطع الستركتشرال ستيل سكشن. أنا بس خليني أتعرف على حضرتك، وأيضا بالنسبة لأي متحدث بس يعطينا شيء نبذة مختصرة عنه يعني على السريع حتى نعرف من المتحدث. الأستاذ الدكتور زينب هاشم نهدي، رئيس قسم هندسة تقنيات البناء والإنشاءات في الكلية التقنية الهندسية بغداد. دكتورة زينب أهلا وسهلا، مرحبتين. أنا بس شبهت على الاسم باتجاه آخر. يا أهلا بيك دكتورة، شلون تكوني بخير؟ الله يسلمك. يحفظك. طيب احنا الله يسلمك. دكتور عفوا، السلام عليكم. دكتور عليكم السلام. اي نعم دكتور نبيل تفضل. كانت دكتورة ما اعرف ليش الاتصال انقطع. بتصير احيانا. دكتورة زينب كانت اول المتحدثين، وحب اذا تعيدين الكلام مرة اخرى دكتور نبيل يسمعك. اوكي تفضلي. طبعا جزيل شكر وتقديري للدكتور منتصر على دعوتي لهذه المحاضرة. حقيقة كانت كلش شيقة بالنسبة لي ومهمة في نفس الوقت. وتحدثت مع الدكتور عزام حول أنه أتمنى أنه تعطي هكذا محاضرة لطلبتي. أنا لو كنت أعرف هيك مستوى حقيقة المحاضرة لأنه حضرت طلابي. حكيت أني قبل دقائق أنه أنا هذه المادة كنت أدرسها قبل سنتين. حقيقة نفس الريفرنس اللي حضرتك اضطريت عليها يعني أنا معتمدتها
أسلوبك كان شيق في طرح المعلومات، وفي نفس الوقت مهم بالنسبة كطالب أو في موقع العمل. فأتمنى أن تشرفونا وتعطونا محاضرة لطلبتنا إذا كان بالممكن. وحقيقة دكتور عزام أيضا يعني في صلب الاختصاص، يا ريت طلبة الماجستير يعني أكون ممتنة إنه أكون اي اهلا وسهلا دكتور زين. احنا شوفي يعني عندنا برنامج يعني ان شاء الله بعد محاضرات على القريب القادم. نشكر دكتور منتصر طبعا. انا وجهت له الدعوه وقلت له باسمك وجهت دعوه لبقيه الاساتذه اللي موجودين عندكم بالكليه. يعني صراحه هذه المنصه لغرض خلينا نقول رفع المستوى العلمي لطلبة البكالوريوس والماجستير على حد سواء، وحتى الدكتوراه لا بأس في ذلك. فدكتور نبيل يعني احنا ان شاء الله بنهيئ لمحاضرة أخرى شوية أكثر تخصصية. الآن دكتور نبيل أرهقناه بأنه بهذا الكم من المعلومات، بس إن شاء الله على المحاضرة القادمة بيكون جاهز. وإذا احنا عادة الدورات اللي يعني قصدي المحاضرات اللي نحضرها عادة يعني يكون هنالك سؤال في آخر المحاضرة أنه هل الأودينس المستمعين عندهم رغبة بالاستماع خلينا نقول إلى موضوع محدد، فيرفعون المواضيع اللي هم انترستد بيها. وعلى يعني على المركز واجب إعداد المحاضرة وإعداد المحاضرة أيضا أو دعوة المحاضر. فيا ريت هذه يعني من خلال دكتور منتصر وتواصلت ويانا إن شاء الله دكتور زينب، يعني تشوفون يعني اعلمونا عن رغبتكم حتى نعرف شلون إن شاء الله ننظمها على بالقريب العاجل. تسلم ممنونة جدا من عندك. حقيقة حاليا عندي مع تدريسية في جامعة بودابست. اللي سويناه انه صار شلون الدورة كل يوم احد تعطينا محاضرة يعني هالشكل كان على مود انه اولا لا وقت طويل، بحيث انه يعني تعرف عندي شغل كلش مهم بالوزارة، عرفت ودا اسمع محاضراتكم. الله يسلمك، شكرا جزيلا. اي والله كان كلش مستعجل هم يعني. خليني بس اقول لك شغله ايضا اضافيه. إيه؟ انا التيم عندي مدام ماري نبهتني عليها مشكوره، انه المحاضره عندنا مسجله بالمناسبه، يعني احنا الان البث مباشر ولكن المحاضره مسجله وموجوده على قناتنا، قناه اليوتيوب. عندنا قناه على اليوتيوب، ببعث لك اسم القناه ان شاء الله عن طريق دكتور منتصر، فتشوفين هذه المحاضره وبقيه المحاضرات الاخرى تكون موجوده حتى يكون ريفرنس للمستقبل، وبامكانك ان تعطيها الى الطلاب يستمعون لها ويستمعون الى الدكتور نبيل ونصائحه يعني فيما يخص تصاميم المنشآت المعدنيه. حتى دكتور نبيل ايضا يعني بامكانك ان تعطيها الى طلابك او الناس الاخرين. كل شيء ريكوردد صراحه هو موجود على القناه باذن الله. ممنونة جدا من حضرتك. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. ما شرفونا في المحاضرة دكتور؟ والله العفو. ما شرفنا في اعطاء محاضرات. والله ان شاء الله انا كنت حاضر يومكم والقيت محاضره، وكان لقاء اخر ايضا بمثابه محاضره، بس كان نوع من الاعداد للتعاون، ومنتظرين صراحه يعني توجيهات وزاره التعليم العالي والبحث العلمي. تعرفين انت الموضوع، ولكن هذا يعني ما ينفي مشاركتكم على القناة. هذا ما يتعارض، هذا ما له علاقة بالتعاون بين المركز والجامعة. فإذا حضرتك يعني حابة تلقين محاضرة بأي موضوع أنت تشوفيه مهم وتدعين طلابك والطلاب الآخرين إلى يعني من الجامعات الأخرى، أهلا وسهلا. بس واصلة لي مع الدكتور منتصر ومعانا، فبإمكان أنه نكون سعيدين أنه نتشرف بحضورك على المنتدى. وهو يعني
قناة مفتوحة لكل الأكاديميين والتخصصيين والباحثين على وجه سواء كان في منطقة الشرق الأوسط بلداننا وشمال أفريقيا، وأيضا بالنسبة على القريب العاجل إن شاء الله يكون عندنا محاضرين من أوروبا ودول الشمال. عاشت ايدكم، ان شاء الله موفقين حياك دائما. الله دكتور زينب، حياك الله. وحياك يا هلا. دكتور حسين. عليكم. دكتور حسين السلام كلمة عليكم. لك. عليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله، حياك الله دكتور. بارك الله بك دكتور نبيل فيك. على المحاضرة العلمية القيمة حقيقة. الله يسلمك. حياك الله. أنا بس يعني اكو فد معلومات بالستاندرز عن التيبرد بيم ستيل ستراكشر، اذا موجوده او يعني يحضرك هذا الشيء. موجودة هي دكتور، يعني كليميتيشن للابعاد مع الاسبان وهذا. هو دكتور هو ليميتيشنز عادة يعني موجودة لعموم ستيل ستراكشر بالاي اي اس سي. اكو width to thickness ratios، يعني بالبارت احنا عندنا بارت 16 بالاي اي اس سي مانوال هو مال السبيسيفيكيشنز. فالسبيسيفيكيشنز اكو بالشابتر 2 اعتقد بي، اللي هو بي شابتر بي اكو فد جداول خاصه معينه للويدث ثيكنس ريشيوز. لان هي شنو التيبرد بيم؟ هي عباره عن يعني غالبا اي سكشنز عباره يعني بلت اب سكشنز. يعني هسه شلون احنا اللي بمصطلح السوق هو البي بري انجينيرد بيلدينجز بي اي بي. فاذا البري انجينيرد بيلدينجز هي عباره عن بليت يعني مسبق التقطيع. يعني من خلال شغلنا بالشركات بليت مسبق التقطيع يقطع بعرض معين وأشرطة حديد، يعني عرض معين وسماكة معينة بناء على محددات ال AISC أو المواصفات الأخرى اللي تحدد أنه نسبة سمك مثلا هذا الجزء نسبة إلى عرضه ما يزيد عن كذا، عن رقم معين، عن نسبة معينة أو معادلة معينة، على مود يتجنب يعني شغلة البكلين. فهذه تفاصيلها اكو تشابتر بي بارت 16 من الاي اي اس سي مانوال، حتلقي عن هذه الجزئيات. وهو قلت لك عباره عن يعني البلت اب سكشنز، التيبرد سكشنز هي عباره عن بلت اب سكشنز، بس مالته المقطع يعني مثلا جو تيبر من الجو بعرض معين ويصعد يكبر الى مثلا عمق اكبر، سواء هذا طبعا بالنسبه للاعمده او بالنسبه للجسور بيمز او كولومز وهكذا. شكرا جزيلا دكتور دكتور حسين يا ريت عرفنا بنفسك رجاء. استاذ مساعد دكتور حسين خلف جار الله، التدريس في قسم الهندسه المدنيه كليه الهندسه الجامعه المستنصريه. اهلا وسهلا بك. تحياتنا لكل اساتذتنا في الجامعه المستنصريه، ونوجه لهم دعوه باسمك لكل من يحاب يحضر على يحاضر على المنتدى عندنا. اهلا وسهلا بكم. ان شاء الله توصل الدعوه ان شاء الله. ان شاء الله. اذا اكو سؤال او تعليق اخر. حاضرين الشباب المهندسين، اذا عندهم اي تعليق او سؤال حاضرين. إذا ماكو أحد خليني بس أنا أعرج، لأنني سجلت بعض الملاحظات، بعض النقاط. قسم بهم راح أرفعهم باسم المركز، وقسم بهم برفعهم باسم تجمع الخبراء السويديين، شركة استشارية أنا بشرف يعني تشيرمن بها وأشرف عليها أيضا. الموضوع العاملين طرقت به بداية حديثك دكتور، أنه أحيانا يعني يحال الأمر إلى فورمان وإلى آخره. صراحة هذا موضوع يعني احنا يعني سابقا انا يعني اشتغلت بالعراق كان هنالك استشاري رب عمل،
وهنالك استشاري مقاول، وهنالك استشاري عام، يعني 3 استشاريون يشتغلون على على أي مشروع من المشاريع اللي المهمة، يعني خلينا نقول للدولة ومهمة للمجتمع، قطاع المجتمع. الآن هذا الموضوع شوية اختفى، ولكن أنا أعتقد هذا يعني بلشت نقابة المهندسين أن تأخذ دورها، وإحنا شدينا على يديها، وقلنا أنه إحنا حاضرين لأي مساعدة. أعتقد هذا الدور يعني يفترض نقابة المهندسين تأخذه بحزم مع بقية الوزارات المعنية. يعني موضوع السيرفيس ديزاين والالتيميت ديزاين هذا موضوع صراحة دكتور. البرمجيات الحديثة اللي تستخدم الآن في التحليل الإنشائي نعم هي مؤثرة، ولكن أنا دائما أقول إحنا يعني أنا بشتغل على الفاينانشال اناليسيس، ولكن القرار يعني لو كان البرنامج هذا كافي بأن يعطي النتائج كاملة ويعطي الحلول وإلى آخره، لكان بالإمكان استخدام أي شخص مو ذو اختصاص يتدرب على هذا البرنامج ويمكن يشتغل بصفة ما أعرف يعني بصفة مهندس بس ما أعتقد راح يقدر يشتغل بصفة مهندس، لأن الموضوع يحتاج إلى في كثير من الأحيان يحتاج إلى يعني أولا يعني engineering sense، هذا مهم جدا، يفترض أن يكون موجود عند كل المهندسين، ويفترض أن يبنى خلال فترة ال4 سنوات. يعني التدريسيين اللي يدرسون المواد الهندسية يفترض أن يبني عند الطالب ما يسمى بالانجينيرينج سنس، ومن ثم لما يتخرج ويشتغل بالتصاميم يفترض يكون هنالك ما يسمى بالانجينيرينج جادجمنت، اللي هو القرار الهندسي، اللي هو يفترض أن يراعي كل الأمور بشكل عام ولا يراعي جانب دون الجانب الآخر. طرقت حضرتك أنه الأمثل ليس الأخف وزنا، يعني أكيد بتفق وياك في بعض التصاميم يكون هذا الأمر صحيح، ولكن أعتقد في بعض التصاميم الأخرى يمكن هذا المبدأ ما راح يكون يقدر يطبق 100%. إيه عفوا دكتور، هو ما قلنا ليس شرطا، ليس بالضرورة، ليس شرطا. تمام. يعني هو في فممكن هنا ممكن ينطبق هنا وما ينطبق هنا. البدائل هذه مهمة جدا طبعا. المهندس أنا بشد على يد حضرتك، البدائل هذه مهمة جدا أن يراعيها المصمم من البداية. يعني ما المفروض المصمم يشتغل في وادي والماركت في وادي آخر وحاجة السوق في وادي آخر. هذا صراحة يؤدي إلى كثير من المعضلات عند التنفيذ، ومن ثم إعادة تصميم، وهذا كله أمور مكلفة، يعني مو بس تايم كونسيومينج. أكيد التايم يعني تايم إز ماني. إحنا يمكن بالشرق الأوسط ما عندنا تايم إز ماني، هذه ما يراعى، ولكن هو فعلا تايم إز ماني، وكل الدول المتقدمة تراعي هذا الأمر. الساعة اللي يصرفها المهندس بتكلف كذا، لما يصرف 3 أيام ضرب 8 هذه كلفة مضافة على كلفة المشروع. يعني الاستشاري يجب أن يشرف على التصميم ولا يقوم بالتصميم. يعني حسب دكتور، أنا يعني أحيانا أعتقد الاستشاري يفترض أن لا يقوم بالتصميم، حتى رقم 1 ينطي فرصة إلى الشباب أن يقومون بالتصميم، وإلا إحنا لما نغادر ماكو جيل آخر يأخذ الراية بعدنا. فيفترض أنه الاستشاري يروح إلى مرحلة التدقيق. هذا هو شغل الاستشاري، أنه يدقق ويعدل ويضيف ويطرح. هذا هو واجب حضرتك، واجبي، واجب كل الاستشاريين في مجال الهندسة المدنية. العفو، تفضل دكتور هو تعليقا على هذا، أنا شنو ذكرت، يعني احنا في عالمنا، عالم خلينا نقول ستيل اندستري، نقول اكو 3 احتمالات انه من الذي يصمم المنشأ. يعني الواقع من تجي تصنفه تلقي انه اكو حاله الكلاينت هو مالته كونسلتنت، هو اللي يقوم بكل التصميم وتفاصيله. هاي احنا شنو نقرر واقع، مو يعني نوصي، بس نقرر واقع انه اكو الكونسلتنت هو الذي يقوم بفول ديزاين، والحاله الاخرى انه هو الممبر ديزاين والكونكشن على المانيفاكتشرر، والحاله الاخرى انه المانيفاكتشرر هو اللي يقوم بالفول ديزاين. فهذا
من باب تقرير الواقع وليس يعني الريكومنديشن. صحيح صحيح. أنا بثني على حضرتك أنه يفترض أن يعني يتجنبون الويلدنج اون سايت، لأنه مو بس موضوع الكواليتي، أكيد الكواليتي هذا موضوع مهم. بالمناسبة يعني اللحامين عادة يكونوا الناس عندهم خلينا نقول شهادات مختصة باللحام، يعني مو مسألة خلينا نقول تدريب في الموقع وإلى آخره، ويفترض أن يكون ذو خبرة وعنده شهادة ولكن موضوع اللحام مو بس كواليتي كنترول، وإنما عندك الكوتينج أيضا، يعني عندك بالمعمل عندك كواليتي كنترول وزائدا كوتينج، لأنه موضوع الرست ما رست هذه موضوع مهم بالمنشآت المعدنية. دكتور العفو، اكو دا اشوف احد مال رفع يد منتصر دكتور منتصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. حقيقة رائعة بكل المواصفات، رائع الحضور، رائع الاستضافة، ورائع المحاضر. شكرا لك دكتور. شكرا لكم جميعا وبارك الله بكم. بس عندي مداخلة بسيطة، هل ممكن أن ننتقل بالموضوع اللي هو الهياكل من التصميم الاقتصادي إلى التصميم الدائري في الهياكل الفولاذية، بحيث لا يبنى الهيكل مرة واحدة بل يعاد استخدامه، يعدل أو يفك بدون هدر؟ نقدر هذا نسويها؟ أنا دكتور اسمح لي دكتور عزمي. منتصر متحدث. علق دكتور. اي تفضل. اي دكتور العفو. هو عادة المنشآت الحديدية كثير من عندها هي bolted يعني structures. طبعا اكو welded غالبا هناك، خاصة بامريكا اللي هي خلينا نقول ام الحديد واكثر منشآت حديدية بالعالم. اكو يعني مقاولين او اصحاب عمل او كلاينتس يريد شغل على السريع، فيسووا له welded structure رأسا، لان شنو اللحام تدري رأسا جيب العمود جيب الجسر الحام. فاكو welded structures، هاي الشغلات السريعه اللي ما يراد لها يعني وغالبا وقتيه تكون، وعموم المنشآت غالبا هي تكون bolted يعني steel structure. البولتد عاده احنا يعني هسه مثلا نطلع الانكرز، الاعمال المدنيه تطلع لك الانكر، انت حتجي بيس بليت تربط البيس بليت، عندك انكر وهاي براغي، العمود بوحده جزء ومفصول عن الرافتر او الكولوم البيم، هذاك ايضا يعني جزء منفصل وبي اند كونكشن وتنفصل. فهو كاصل المنشآت الحديديه ممكن انه تتفسخ وتوضع في مكان اخر، وممكن يتم تحويرها يعني اضافه لها، خاصه لان المنشأ اذا كان مثلا هو اكبر من المطلوب هو يشتغل، اذا هو اقل من المطلوب ممكن اضافه اليه. وانا لاحقا ان شاء الله يعني يصير تنسيق ويا دكتور عزمي ويا المنتدى السويدي للحوار، اكو صار يعني فد كيس ستدي يعني واقعيه، حورنا يعني منشأ موجود بطريقه الحمد لله يعني كرييتيف، بحيث يعني قدرنا يعني نزيد السعه مالته بدون انه نسوي يعني امور كبيره بالتحوير. فاصلا يعني المنشآت عاده عادي يعني غالبا ممكن تفكيكها واستعمالها في مكانات اخرى. احنا هذا الموضوع ككيس ستدي دكتور نبيل راح يكون كثير شيق للمستمعين، خاصه اللي حضروا المحاضره الاولى هذه مالتك، راح يكون كثير شيق على المستقبل، لان كيس ستدي احنا نتكلم عليها. تفضل دكتور منتصر. نعم، يعني أنا أمام معايير جديدة قد تدمج قابلية التفكيك، مطلب تصميمي، مقاومة الزلازل والحريق، يعني هاي كلها معايير جديدة راح تنضاف للتصميم الأصلي حسب علمي إذا صارت بهالصورة. تتفق وياي دكتور نبيل؟ إيه دكتور إيه. هو يعني أكو حتصير تحويرات إذا طبعا تدري هي المسألة بالبداية دراسة شلون الجدوى الاقتصادية. يعني واحد مثلا يشوف هل من الاقتصادي انه احور المنشأ او استعمل منشأ انقله من مكان لاخر، او كلفة التحويرات
على مود مثلا الايفاء بالمتطلبات اللي يعني قانونيا رسميا عممت ويفترض استخدامها مال ضد الزلازل والمدونه العراقيه للزلازل. فهاي كلها تؤخذ بالاعتبار وتراعى وتدرس على مود نشوف ما هو يعني شنو المور ايكونوميك وبراكتيكال، هل استعمال منشأ معين وتحويره ام انشاء منشأ جديد. هل يراعى السيسميك لو دكتور دكتور هسه عممت يعني العراق ورا ما صارت بها هزات ارضيه من قبل نعم. كم سنه. نعم. يعني هي صدرت المدونه العراقيه مال الزلازل مال 2017 303 نعم. 2017. نعم. هذه يعني تعميم على يعني المؤسسات الحكوميه جميعا باخذ ذلك يعني الزامها باخذها بالاعتبار في التصميم وتقييم اسسمنت للمنشآت الموجوده. ممتاز. يعني اذا مداخله اخرى دكتور عزمي مسموح له؟ تفضل. اي اكيد تفضل. يعني هل دكتور نبيل اكو دور للذكاء الصناعي بالموضوع هذا؟ يعني هل دخلت الامور الذكاء الصناعي واستخداماته في تصميم هذه الهياكل؟ والله دكتور الحقيقه هو طبعا الذكاء الصناعي هي سبحان الله علم الانسان ما لم يعلم، يعني من نعم. شوف على هذا هي كل هذا علم من رب العالمين، بس الخلاصه انه يبقى العنصر البشري العقل البشري سبحان الله يبقى انت في حاجه اليه. يعني انا خلال هاي الفتره صارت تجارب، انا دا اجرب تجارب ويا الشات جي بي تي، يعني نعم. مسائل معينه الطيب نعم. اقول له اذا كذا هذه ماشيه، اكو مرات اقول له قل لي، ومرات شو اسوي له اعطيه مقترح اقول له هذا يمشي لو لا. فيبقى سبحان الله اكو يعني في جوانب الواضحه مفيد، هو الجوانب خلينا نقول تراديشنال تقليديه اي، بس من تصير شغله بيها احنا على قولتنا العراقيين لوفه بيها شويه يعني منا فشي نوعي، بس فيه فكره يعني هو ما يقدر يحكي عموميات، يقوم يحكي عموميات، يعني هو يعني ما يقدر يجاوب، فيقوم يقول لك ها انت لازم تفي بمتطلبات، ها راجع بس ترى انا يجوز عندي اخطاء رؤى بس لازم تعرض على مهندس بس كذا. فالامور الواضحات التراديشنال يعني الانجينيرنج ماشي تمشي، وقد يجوز نعم قد يجوز نعتمد عليه بالامور الغير التحليليه. التحليلي هو صعب يحلل، صعب يسوي توليد، فذلك هو عنصر مساعد للتوليد وليس هو مولد للمعلومه. والتحليل طبعا نبتعد عن التحليل 100%، نبتعد عن التحليل. شكرا لك واسف للاطاله. لا بالعكس، على الرحب والسعه، حياك الله. موضوع التحليل طبعا لحدنا الذكاء الصناعي ما اتصور الذكاء الصناعي راح ياخذ هذا الدور، لان هنالك برمجيات كثير متقدمه بالتحليل الانشائي، ولكن بالقرار الهندسي اللي دكتور نبيل يمكن تفضل به، لان انا ايضا خضت بهذا الموضوع. بالتراديشنال كيسز ممكن يعني يجاوبك على قضيه تكون تراديشنال بعلم الهندسه، لكن بالاب نورمال كيسز ما اتصور يعني يبدي يتكلم مثل ما قال دكتور نبيل بالعموميات، ما يدخل بالتفاصيل. اذا اكو يعني شخص اخر، اذا ماكو خليني اعرج ايضا على الكوست بريك داون دكتور نبيل. فقلت انت بال 1983 كانت حصه الاسد للماتيريال الرو ماتيريالز، ولكن بال 2017 صارت الفابريكيشن، صارت هي عندها حصه سمبلسيتي وكومبلكسيتي على العكس. اي صارت يعني الفابريكيشن صارت لها حصه الاسد، صار الفابريكيشن هو حصه الاسد. ولكن أنا هذا الموضوع شويه مدى يشتغل عندي صح بدماغي، لان الان احنا نعيش في عصر الروبوتات. يعني احنا نحكي على مثلا خلينا نقول عالم الصناعه، الان دخلت الروبوتات بشكل مخيف جدا، يعني في صناعه السيارات، في الهياكل المعدنيه، في فصار إنتاج سريع جدا ودرجة الدقة عالية جدا، ولكن أيضا بالمقابل يتطلب أيضا إعداد إلى مخططات دقيقة جدا مدروسة ومشيكة ما تقبل الخطأ
حتى الروبوت، لان الروبوت ايضا يعني بتغذيه غلط يجاوبك غلط، او يعمل غلط، بتغذيه صح ينتج لك صح. تفضل. تعليقي على هذا دكتور، تدري دكتور هاي خلينا نقول الماشينري اللي بها التكنولوجي، الهاي تكنولوجي هاي طبعا هي التكنولوجي مكلفه. فعاده احنا خلينا نقول التراديشنال ستيل مانيفاكتشررز، تدري كل واحد له ميزانيه معينه. فادخال هذه المكننه او الاوتوميشن او الهاي تكنولوجي هذه يتطلب يعني ماديات. يعني احنا عموما اذا حكينا على عالمنا العربي وعموما يعني الدول اللي مو يعني ما مدخله هاي شغلات الهاي تكنولوجي بالموضوع، هذه الامور يعني تبقى هذه اللي حكيناه انه الفابريكيشن يبقى حصه الاسد، طالما ما صارت شاعت عندها المساله الهاي تكنولوجي والماشينري المتقدمه. يبقى يعني تبقى خلينا نقول يعني اذا سميناها تراديشنال ماشينري والخطوط الانتاجيه تبقى هي الماشيه. بس اذا يعني صار الموضوع يعني تطورت وشاعت عند الناس، تدري هاك شيء مقابل شيء. يعني انت الاسعار يعني مثلا عندنا اسعار الطن من تجي على فد شركه مرتبه وعندها نظام سيطره نوعيه وخطوط انتاجيه مضبوطه، التسعيره مالتها اعلى من بقيه الشركات او ما يسمى الشركات. احنا طبعا قدر تعلق الامر بالعراق، احنا هوايه اكو تسميات يسمون نفسهم شركات، بس هم عباره عن ورش شويه متوسطه او محسنه. ورش حداده. اي ورش حداده بس شويه على مستوى كبير. واحنا دا تصير بالعراق مشاريع على مستوى دكتور مولات، وهذه ياخذوها ترى حدادين. يعني مع احترامنا للحداد احنا مو نقول شيء، بس شنو القصد ابو المال، خاصه اذا لم يكن متعلم عند الشغله بالمال. يعني انيا تقول له اسوي لك المشروع الفلاني بمليون دولار، يجي واحد يقول له انا اسوي اياه ب 600,000 دولار. طبعا 400,000 دولار ايش يقول اوفر ليش عندي انا يعني ما بباله، خاصه اذا ما كان يعني مثقف او متعلم او هذا ما يراعي هاي الامور والمنظورات وغير المنظورات وتبعاتها هذه، وانه لازم اكو تصميم وامان وغيرها. فاحنا اذا مو يعني تشيع عندنا ثقافه هاي ما كل يعني الماشينري والهاي تكنولوجي والتحديث الخطوط الانتاجيه، يعني جزء حنظل لنا فتره ناخذ لنا سنين لمن هاي موضوع المكننه الاوتوميشن الروبوتك، يعني الروبوتكس هاي تدخل بالموضوع. بس اعتقد هذه يعني الشركات الكبرى اللي اكو منافسه عاليه خاصه بامريكا، لان هي سوق كبير، يعني مال الحديد اكبر سوق بالعالم. اكيد هذه الموضوع مثل ما قلت حضرتك هذا يدخل بدرجه معينه بالموضوع، ياثر طبعا على الكلف. بس هذا هسه الدراسه نقول لحد 2017 يعني هاي المعدل اللي طلعت به الدراسه. نعم. هو بالتأكيد تعرف حضرتك يعني صحيح المعامل المتقدمة اللي تعتمد يعني خلينا نقول جزئيا على الروبوتات، الانيشال كوست عالي، ولكن يعني باللونج تيرم تكون الكلفة منخفضة. أنا ما أريد أطيل كثير على الآخرين، ولكن يعني أسعدتنا بحضورك وتواجدك على المنتدى. في الختام خليني بس إذا ماكو سؤال آخر، عفوا. Yeah, there is a question in Arabic on the chat. Which is, if you can translate it very quick. He's talking about how can the Iraqi Engineers Union
can generate some policies in order to doing sort of facilitation to those buildings concepts. بالضبط. أنا يعني صراحة هذا الموضوع يعني حبيت أنوه عليه، ولكن يعني يمكن دكتور نبيل أيضا. دكتور نبيل معنا؟ ايه هسه دكتور، لان هاي أي نعم. الموضوع متعلق بالضوابط، وأنا حكينا على هذا الموضوع أعتقد. فأنا أعتقد نقابة المهندسين العراقيين يعني يفترض أنه تأخذ دورها في إعداد الضوابط المهمة. صراحة هي الآن مشغولة يعني تأخذ دورها gradually مثل ما يقولون. يعني أنا كنت بالنقابة لما وقعنا وياهم أيضا خلينا نقول مذكرة تفاهم، كانوا يعني مخبوصين بموضوع الحرائق وما حرائق، ويفترض أنه سلالم الحماية والخروج خلينا نقول الايفاكويشن لازم تكون موجودة. فكانوا يعدوا لها ضوابط. تعرف أنت لأنه إحنا يعني هي بسبب الحادثة اللي صارت والأرواح اللي زهقت في ذاك الحادث. فالآن أيضا الجسور اللي صار بها أيضا بعض الحوادث، الآن أيضا نقابة المهندسين أتصور مشغولة بهذا الأمر، إعداد ضوابط. ولكن أعتقد هي المهمة مو سهلة دكتور. وأيضا هذا الحديث يعني حديثي موجه للشخص اللي كتب السؤال. المهمة مو سهلة، ولكن يراد لها كادر أيضا. الله يعين نقابة المهندسين. ولكن أعتقد نقابة المهندسين يفترض أنه يعني جزء من الجهد تقوم به مثلا وزارة الإسكان والتعمير إلى آخره، الوزارات المعنية. هذا مو حديث بالسياسة، نتكلم ضوابط الآن بس يعني حتى يكون واضح للجميع. يمكن جهد وهي نصيحة يعني الوزارات المعنية مع نقابة المهندسين يكونون الجميع معنيين بإعداد ضوابط. أنا يعني ما يعني خلوني أقول شديدة، إحنا محتاجين ضوابط شديدة، لأنه الموضوع متعلق بسلامة المواطن بالنهاية. ولهذا عندما يتعلق الموضوع بسلامة البشر وأرواحهم يفترض أنه تكون الضوابط شديدة. هذا رأيي. دكتور نبيل تعليقك. والله دكتور، هو بالنسبة للضوابط الوزارات المعنية مثلا خاصة وزارة الإسكان، يعني كونها بالمركز الوطني للاستشارات الهندسية، نعم، هي سوت مدونات طبعا. الكلام الموضوع يعني كل وزارة حسب يعني اختصاصها. مثلا وزارة التخطيط، جهاز مركز السيطرة النوعية، وزارة الإسكان، وهكذا. نعم. سوى مدونات في عموم الاختصاصات اللي تخص يعني البناء والإنشاءات والاختصاصات الأخرى. وبالنسبة هذه تم يعني خلينا نقول الجزء الآخر شلون التشريع والتنفيذ، هذا خلينا نسميه التشريع. السلطة التنفيذية هسه حاليا اكو توجيهات وكتب رسمية من الدولة والحكومة يعني للمؤسسات الرسمية والأخرى انه الزامها بتطبيق مدونات البناء خاصة. فهو كل واحد يسوي اللي عليه، بس تبقى شنو؟ تبقى عد طريقة التحقق من تطبيق هذه الأشياء. يعني شلون الإشراف على تطبيق القانون؟ هاي تبقى اكو يعني أجهزة رقابية. أيضا فقدنا دكتور نبيل. يعني هذه أيضا يفترض أن تضمن بالضوابط والمدونات، أنه كيف شلون يتم التحقق من كل هذا. نتمنى يرجع، لأنه إحنا شارفنا على النهاية. فننتظر شوي، لأنه لازم نشكر على الجهد اللي سواه أيضا. والوقت الآن يعني إحنا بلشنا بتوقيت السويد، بلشنا ب6:30. الآن بتوقيتنا قربنا على 10. شاكر حضوركم، شاكر صبركم معنا. أنا باسم المركز السويدي للمعرفة والأبحاث
وباسم المنتدى السويدي للحوار، وباسم شركائي في العمل مدام ماري وأستاذ سعد والتيم اللي خلفهم، بوجه التحية والشكر لدكتور نبيل، وأيضا بوجه التحية لكم اللي حضرتوا وصبرتوا علينا شوية، وإن شاء الله نشوف الجميع في محاضرات قادمة وفي لقاءات قادمة. سعيد بكم جميعا وأتمنى لكم ليلة سعيدة، وأنا أوصل هذه التحية بعدين إلى دكتور نبيل لأنه ما أحب أنه أطيل على حضراتكم. شكرا للجميع. إذا أكو شيء آخر حتى ننهي. احنا اللي نشكرك دكتور. ربي يحفظك دكتورة، ربي يحفظك. دكتور. دكتور نبيل، إذا أنا تو رجعت احنا شكرناك يعني باسم المركز وباسمك الحضور. شكرا لك، شكرا لحضورك. نتمنى أنه بالقريب العاجل ناخذ هذه اللي هي الكيس ستدي. أنا كثير متشوق أن يعني أسمعك تحكي على الكيس ستدي، لأنه حكينا على هذا الموضوع كذا مرة يعني. وللأساتذة الدكاترة المعنيين الموجودين أيضا الآن معنا، هي أيضا دعوة للكل أنا أوجهها باسم المركز لمن يحب أن يلقي محاضرة باختصاص أو تخصص معين. راح نكون أكثر من سعيدين نستمع لنا. الهدف الرئيسي هو مد جسور المعرفة مثل ما تكلمنا عن الموضوع في بداية وإحنا أمام مسؤولية علمية ومسؤولية أخلاقية. وأنا دائما أقول في العلم في التزام تقني، ولكن يفترض، وهذا هو اللي أنا أشوفه من وجهة نظري، يفترض أن يكون مع كل التزام علمي هنالك التزام أيضا أدبي وأخلاقي. التزامنا الأدبي والأخلاقي هو اللي يدفعنا أنه نمد جسور المعرفة وننقل خبرتنا إلى الآخرين، وهي بالنهاية راية نسلمها من جيل أو تسلم هكذا من جيل إلى جيل. أشكرك مرة أخرى دكتور نبيل على الحضور وعلى المحاضرة القيمة، وأشكر مرة أخرى جميع الحضور بدون استثناء، باسمي والنيابة عن فريقي. جزاك الله خير دكتور. الله بارك الله يسلمك. فيكم وما قصرتوا، وشكرا جزيلا على جهودكم. شكرا جزيلا للجميع. نشوفكم إن شاء الله في لقاء آخر. شكرا جزيلا. تصبحون بألف خير. مع ألف سلامة. مع السلامة. في الله.